الإسلام لم يمدح الفقر ولو مرة واحدة. مراتك دي شكل كبير اللي محدش شايفه. شفت الآية اللي أنا قلتها شوية؟ وأما فكانت لمساكين، ما تيجي نشتغل مع بعض الله يرضى عليك، لكن آخد الفلوس أجرب وأخسر. للأسف أنا بقول للناس دي قلبها جامد قوي، قلب منين؟ تروح وهي مديونة. الشخصية الديناميكية، الألغام، لو كل ما تلمسه يعمل إيه؟ انفجار. أنت مش عارف تقول له إيه. الإسلام ما يتلبسوش عدسة، الإسلام هو العدسة. النبي صلى الله عليه وسلم استعاذ منه، قال اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. حضرتك مدرك؟ النهاردة معانا ضيف مختلف خالص، وأنا يعني كنت من المتابعين لأساليبه في الإدارة وفكرة كودرة أو كودرة الإدارية، وهي وضع الكوادر جوه الكيانات الإدارية. وعايز ماجستير تلاقي، عايز دكتوراه تلاقي، عضو مجلس نواب ماشي، دكتور في الجامعة ماشي، كل اللي انتوا عايزينه موجود ما شاء الله يعني. فأنا مبسوط جدا إن هو معايا، لان انا من الناس اللي بتتابعه وبتسمع له وبتحب جدا فكره الاداري المختلف. واحنا النهارده في برنامج المال الحلال، برنامج مختلف شويه او حلقات مختلفه شويه، بتفكر في الفلوس والاموال بطرق 360 زي ما بنقول، او 360 من جميع الجوانب، وازاي ممكن نخلي المال يعني نظرتنا ليه تتغير، ودخلتنا عليه وخرجتنا منه بالبلدي كده تتغير. فمبسوط جدا ان انا معاكم النهارده في حلقه مع يعني دكتور احمد خليل. منور الدنيا كلها. يا اهلا وسهلا. والله بجد انا مبسوط وسعيد وممتن يا فندم، الله يحفظك. والله ربنا يبارك فيك. الحمد لله. فالاول ازيك، عامل ايه؟ ربنا يحميك. والله بجد يعني مودك عامل ايه؟ هو انا مبسوط لان انا حابب ان حد يكون بيتكلم ان هو يقدم نموذج للناس يسمع، هي دي الجديده. فدي عجباني قوي ان انت ما شاء الله حريص ان انت تسمع، خصوصا ان احنا كلنا بنسمع فيديوهات. لا افندم بالعافيه. والله فكره ان حضرتك تبقى حريص ان انت تسمع، دي رساله كويسه جدا جدا. وانا مبسوط بالتجربه دي معاك ان شاء الله باذن الله، ويا رب تبقى حلقه كويسه باذن الله ان شاء الله. يا رب. ومستني اشوف المال الحلال كله. يعني انا عايز اعرف، لان انا عرفت ان في ضيوف من كذا وجهه، فانا عايز بقى اشوف البيرد فيو بتاع الشكل الاخير اللي اكيد في ذهن حضرتك بس، وهي دي الفكره يعني اللي ان شاء الله نشوفها من الحلقات يعني كلها. لما تقول لي حضرتك يعني مش لا على دماغي. انا نجاتي. ربنا يبارك فيك ورجعت تحفظك. لا هي النقطه ان احنا يعني الهدف من البرنامج ده، انا كنت شرحت لك برضه يا دكتور ان احنا عايزين نوري الناس يعني لما تيجي تبص مثلا على الميكروفون اللي قدامنا ده، طيب في هنا صاموله وفي هنا مشط وفي هنا جهاز جوه وفي دراع. لو بصيت بس كده انت شايف بس الجزء ده، مش بصيت من هنا. فكل شخص ربنا بيجعله سبب انه يوري لك جزء مختلف خالص من المال. صح. المال ده بتبص له من الدين له شكل، من الحته الرأسماليه له شكل، من الحته الانسانيه له شكل. حلو. لو انت راجل او ست مليارديره بتبص يعني نظره من فوق لشكل، لو انت راجل بادئ حياتك. ما هو ده اللي يعني فعلا ان انا عايز اشوف الحلقات كلها ليه عشان افهم الفكره دي. ما هو ده الهدف باذن الله. يا رب يوفقك ان شاء الله. ايه هو المال بالنسبه لك؟ تمام. هو انا خليني اقول لك حاجه ابو علي، هو من التحديات الضخمه جدا الناس ما بتحسش بيها، ان انت السؤال على البديهيات غالبا بيبقى فيه نوع من انواع الصعوبه ان انت تشرح حاجه بسيطه. بس فكره ايه هو المال بالنسبه لك، انا هحكي لك قصه كانت نقله في نظرتي للمال عامه. اي حد يقول ان هو بيفكرش في المال يبقى بيهزر. ليه؟ هو عصب الحياه، ولكن بفكر فيه ازاي، هو ده التحدي، هو ده السؤال. صح. بتعامل معاه ازاي؟ انا كان عندي صديق من ايام ثانوي، وزي ما انت عارف ان الاصدقاء القدام دول بيبقى ليك انت ظهرت بيهم بنسختك الاولى، فدايما بيبقوا ايه معاك دايما خام. الله ينور. فرنتهم على التليفون بتبقى مصدر سعاده برضو يعني. ومصدر رد. في ناس تانية ما بتردش عليه. ده حقيقي. تواصلنا اتصل بيا تعالى لي دلوقتي حالا. رحت له. احنا عندنا في اسكندريه يعني، عبال ما وصلت له قعدت معاه، فكان في مشكله كبيره جدا جدا جدا. فبقول له طب ما احنا نحلها بالجانب الفلاني، فكره ان انت هتحلها بالفلوس، هتحلها بالجانب ده. فقال لي كلمه هي دي بقى التحدي اللي انا بقولها لناس كتير قوي. قال لي لازمته ايه الفلوس، او لازمتها ايه الاموال
طالما كل حاجه مهمه في الحياه الفلوس ما بتجيبهاش. خبر ابيض. طالما كل حاجه مهمه في الحياه الفلوس ما بتجيبهاش. طبعا مش معنى كده ان احنا نروح بقى اقصى اليسار ان لا مش مهمه خالص، لا هي التوازن بتاعها. ولكن فكره ايه؟ فكره مثلا انا عندي ولد هادي، عندي صاحب جدع، عندي راحة بال، عندي رزق ماشي من غير فخ ولا عقبات ولا أزمات. ما هي الحاجات دي كلها. فعشان كده هو أنا الفلوس مهمة بس في موضعها. كان مرة الشيخ الشعراوي قال كلمة جميلة جدا عن الدنيا، قال لك أن الدنيا سيد مؤذي ولكن خادم مطيع. لو خليت الفلوس هي السيد بتاعك، هي اللي بتسوقك، هتبقى انت في مشاكل ضخمه جدا جدا. هتركبك بالبلد. الله ينور. ولكن لو خليناها خادم، لا هي هتغير حاجات كتيره جدا جدا، زي ما النبي صلى الله عليه وسلم قال: نعم المال الصالح للرجل الصالح. عجبني قوي فكره ان المال ما بيشتريش كل حاجه. ده حقيقي. يعني والعادي صعب، يعني العادي صعب. هو الناس برضو، انا مره سمعت كلمه من حضرتك ان قلت لي ان ارض انواع الرزق الفلوس. والله ان فعلا في حاجات في مشاكل ما بتتحلش. يعني هو انا خلينا بقول علاقتك مع ربنا والصحه والستر والباقي رفاهيات. التلاتة دول هيبانوا امتى؟ لما يفتقدوا. مشكله ما هو في قاعده، ايه نص ايه مهمه جدا جدا، ربنا خلصنا بيها حاجات كتير. قال ايه؟ الشيطان يعدكم الفقر. من الذين برضه هو هيبقى حاطط بقه هنا وليل نهار بيقول لك ايه؟ هتتفقر. بكره الصبح هيبقى معاك ماينس. الله ينور. السبت الجاي والتحديات. منين؟ وبعدين اللعبه الاشد ان هو بيبدا يشغلك بالمفقود وينسيك الموجود. صح، فما تحمدش بس فتقف الزياده. فهنا وديني سؤال تاني، بتفكر في المال كم مره في اليوم؟ يا وانت ماشي على الدائري وانت جايب اسكندريه اهو. انا سعيد بالاسئله، بس هقول ليه ايه برضه. صح. ما انا بفكر المال لايه؟ ما انا ممكن على قسط خلاص هفكر في المال كتير جدا. في عايزين نحل كربة حد، هفكر بالمال كتير جدا. ورايا مسؤوليات. ولكن تاني برضو هو أهميته فين؟ للأسف في بعض الأحيان برضو إحنا لما نيجي نتكلم على الفلوس نبدأ نتكلم إيه؟ ملهاش لازمة وأنا وجهة نظري إن ساعات بتبقى عكس. يعني حضرتك مثال بسيط جدا، هقول لك كلمة وممكن حضرتك تستغرب منها. المال، الإسلام لم يمدح الفقر ولو مرة واحدة، مدح الفقراء. لكن الفقر نفسه النبي صلى الله عليه وسلم استعاذ منه، قال اللهم يعوذك من الكفر والفقر. حضرتك مدرك؟ يعني حضرتك انت متخيل الباكج محطوطين مع بعض. خلاص. اللهم يعوذك من الكفر والفقر. طيب انا اقول لحضرتك تحدي تاني عشان تعرف نفكر في المال ازاي. في دعاء للنبي صلى الله عليه وسلم اسمه دعاء النوم، برضه عشان تشوف. دعاء النوم. انا قبل ما انام خلاص، الناس بتوع علم النفس كده يقول لك السب كونشس قبل ما تنام وعقلك الباطن مهم جدا، بتقول في ايه؟ شوف الدعاء ده بيقول ايه وشوف ختامه، لان ختامه مهم جدا. ابو علي انا هجاوب على السؤال بتاعك. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فلق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيتي، اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر وليس دونك شيء. بص المفاجأة، اقضي عنا الدين واغننا من الفقر. إيه ده؟ هو أنا قبل ما أنام مش هقول حاجة خاصة مثلا بعلاقتي بربنا، بالصلاة، بالعبادة، يا رب احفظ القرآن، يا رب ولادي، اقضي عنا الدين واغننا من الفقر، يا رب اديوني وحالتي المادية. ده فين؟ في ختام اليوم. فشوف حضرتك النبي صلى الله عليه وسلم بيقول لك اخلص من الموضوع وديره ازاي. فهو تاني إدارة المال. عشان كده أنا فكرة الوعي المالي، عندي صديق الدكتور محمد محرم لكتاب اسمه الوعي المالي. أعتقد إن كلمة الوعي، الرشد المالي، دي من الألفاظ في زمن الاستهلاكية اللي محتاجين نكررها لأولادنا كتير. وأعتقد كل ما كانت النصايح للبيوت، لست البيت، للناس اللي دخلها محدد، أعتقد إزاي تتعامل مع مالك، إزاي تديره، إزاي أدخر، إزاي أستثمر، إزاي أصرف، أعتقد إن الحاجات دي للناس المتخصصة، أنا مش تخصصي وعي مالي، مهمة جدا جدا. ففكرة بتفكر فيه كم مرة في اليوم؟ بفكر فيه قبل ما أنام مع الدعاء ده. مع الدعاء ده. في ايه؟ في الحلين دول، اقضي عنا الدين واغننا من الفقر. دعاء جميل بصراحه. شوف انا عايز اقول لك حاجه. هو انا تخيل كده انا بسمع الدعاء ده يومين ايه كاني ما اعرفوش. شوف كميه الثناءات، اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، حاجه سيلكت اولز. سبحان الله. فارق الحب والنوى، وبص كل الكتب، ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيتي. وبص أسماء الله الحسنى، الأول فليس
وأن الظاهر الباطن اقضي عنا الدين واغننا الفقر في الختام. فشوف حضرتك ازاي، لان انا بقول لك ايه، احنا محتاجين ناخد الصوره كامله في تعاملنا مع ديننا. ربنا يبارك في يا حضرتك. رب. سؤال بقى يعني انا عارف ان دلوقتي في 14 كتاب تقريبا، صح؟ الحمد لله. ما شاء الله. يعني وكتب مختلفة، بسم الله ما شاء الله. يعني اول شغلانه كانت ايه؟ يعني ايه اللي وصل ايه البذره اللي طلعت الشجره الجميله دي ما شاء الله يعني؟ وجهه نظري وانا بقولها لاي حد بيسمعنا ولحضرتك، وانا عارف ان انت مؤمن بالفكره اللي هقولها دي. انا بقول لكل اب وام بتسمعنا، ان لم يكن انجازكم في الحياه الا ابناء اسوياء نفسيا، انتوا عملتوا حاجه كبيره قوي للبلد. اسوياء نفسيا. على فكره يا ابو علي، انت لما تسالني تقول لي حتى انت في الانترفيوز، انا من ضمن الحاجات اللي بتعملها الشركه عندي ان انا بقابل الناس. يعني انا حضرتك عندك مؤسسه، انا جاي اقابل الناس اللي هتشتغل. السواء النفسي بقى جزء كبير جدا جدا من الشغلانه في الزمن اللي احنا عايشينه ده، انه سليم نفسيا، راجل من جوه ما عندوش مشكله. طيب حضرتك البدايه، انا وجهه نظري اب وام اسوياء نفسيا. انا من نعم ربنا عليا الكبير ان الوالده ربنا يرحمها ويرحم ابواتنا جميعا، والوالد اسوياء نفسيا. فاعتقد ان هي دي البذره قبل اي شغلانه. ان انا القرن، احنا القار بتاعنا قار المدارس، تعليم. الواد عنده مدرسه من 77، مدرسه العيله كلها ما شاء الله. فانا كنت مدير مدرسه من وانا عندي 17 سنه. نزلت ومدرسه اللهم بارك، مدرسه عريقه، والعدد اياميها 6000 طالب و500 موظف. حضرتك متخيل انت بتتعامل مع 6000 ولي امر؟ فدي اول دوره تدريبيه انا خدتها في حياتي. شديده قوي جدا. الدوره التدريبيه الاقوى شخصيه الوالد، ربنا يبارك في صحته ويبارك في صحه والدك، وسلام الوالدك من البودكاست كده، والوالده ربنا يبارك فيه ويحفظه ويرضى عنه يا رب. الوالد شديد جدا جدا جدا، ومدرسته في الاداره مدرسه التربيه بالعنف. يعني اظن عانيت منها كتير قوي. قلبت عليك المواجع ولا ايه؟ لا حلو طيب. بحكي لك قصه. عارف اللي هو الفكره ايه؟ اللي هو الفكره انت مثلا معاه في الدور الخامس، يجي راميك من الدور الخامس، وهو الولد ما طلعش ليه بعد ما رميته؟ ايه اللي حصل يعني؟ ايه ده، هو بيقول اي ليه؟ تمام. يعني انا فاكر ان انا قلت للوالد مثلا اول مره، يا بابا في المدرسه اتحدفت بحاجه اسمها كده، ان مديرك في الشغل هنا. انا اول ما اشتغلت مع الوالد، هو طلع كان بيعالج حاجه فيه، انا عرفتها بعدين. يعني الكلام ده انا عندي دلوقتي 47، ده الكلام ده من 30 سنه. فكنت اروح للوالده تقول لي اعيط، مش قادر، ده بيشدني قدام الناس، ده عايزني كل يوم الساعه 7 الصبح، ده. فتقول لي يا ابني بص، سبحان الله، هي كانت ست اميه بس كان عندها فهم للحياه. تقول لي يا ابني، لو عرفت تتعامل مع ابوك هتعرف تتعامل مع اي مدير بعد كده. بص المعنى، اتعامل مع ابوك كمدير. انا بقيت اروح المدرسه، يا تعالى لي بقى، يعني ده فكره. سبحان الله، بعد 10 سنين كنت في شغلانه معينه، كنا في ميتنج، فالمدير بتاعي حصل بيني وبينه خلاف يكاد يكون، يعني الحاجه الوحيده اللي ما عملناش ان احنا ما ضربناش بعض. فالحمد لله انا هادي. فزميلي بعد ما خرجنا قال لي يا ابني ايه الثبات اللي فعلي ده؟ قلت له ده بالنسبه لابويا رحمه. فعشان كده انا بقول للطلبه في الجامعه، بقول له من نعم ربنا عليك في الحياه مدير قوي. مدرسه دي اول شغلانه بس. فاول شغلانه كانت في المدرسه مع الوالد. عايز احكي لك حاجه على والدي بسرعه. يلا يا ريت. يعني انا طول عمري والدي مقتنع ان انا فاشل خلاص. وحتى لما اشتغلت فوري وكريم وطلعت على فوربس وكل ده، هو يعني اللي بسمعه انه في عدم وجودي بيقول ان انا بفهم، بس في وجودي مفيش. فمره من سنتين كنا واخدين نسبه من حد من الخليج في شركه، واحنا ما عملناش اللي المفروض نعمله عشان ناخد النسبه دي. انا متفق معاك ان ناخد نسبه قصاد حاجه. فلما الراجل جه باع الشركه لاحدى الصناديق الكبيره في الخليج برقم كبير قوي، فجه يدينا الحاجه، فانا قلت له احنا ما عملناش الشغلانه فمش هناخد الحاجه. فالراجل اتخض قوي ان في حد بيعمل كده، وقال لي معلش انا عايز اجي اقابل والدك عشان ايه؟ اشكره انه عرف يربيك يعني. فطبعا قلت اخيرا بقى الحاج هيحس ان انا عملت هينبسط. فالراجل جه مخصوص وكده، وجاب معاه ميه زمزم وجاب هديه وكده، وجه فحكى للولد، فالولد رد عليه رد فظيع. ايه بقى؟ قال له انت منورنا وعلى راسي، بس هو
ما عملش حاجه تستاهل انك تيجي. يا نهار ابيض. فالراجل ابتدى بقى يدافع عني، قال له ما تبقاش قاسي عليه كده. قال له لا، هو عمل ايه؟ هو لو ما عملش كده تبقى مشكله، بس انه عمل كده ده العادي، فانت نورتنا، بس ما كان ممكن ما تجيش. درس برضه. فطبعا انا قاعد مش مصدق نفسي. انت بتتكلم في نسبه ثمنها كبير قوي، وسبتها وحاسس بقى يا خبر يا حلاوتي. بس بص يا جاتي، ده هو السنه اللي فاتت هو قوة نصايح الأب السوي إيه؟ إن في واحد بيقول لك نصيحة أنت طالع من جواه. يعني حضرتك مدرك، هو مدركك إزاي ليفل وفاهمك إزاي وشايفك إزاي. فالنصيحة الأب، عشان كده أنا بقول للشباب اللي بيسمعنا دلوقتي، أرجوك حتى لو مش عاجباك دلوقتي يا سيدي حطها، خدها بس خليها عندك على الرف. بس ما بيسقفش. بس وعلى فكرة هو ما بيسقفش ليه؟ لأن ما أنا بقول لابني كده، انا بقول له يا ابني انت دلوقتي بتعمل حاجه كويسه احنا بننبسط بيك، لا بره انت هتعمل حاجه كويسه الناس هتكرهك. والله كنت طالع في التلفزيون من كام يوم يعني في احدى البرامج جادج يعني فقال لي انت طالع في التلفزيون النهارده، فبقول له الساعه 8. قال لي هتعمل ايه؟ قلت له هعمل كذا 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 كذا. قلت له ايه ده؟ والله كويس انك شفته وكده. قال لي المهم تبقى بتقول حاجه ليها لازمه. فاهم؟ هو دايما عايز يحسسك ان انت عندك زياده، انت ما عملتش حاجه. انا حسيت بقيمه كل ده، انا جاتي في حياتي بقى كلها، كل موقف اتعرضت فيه لضغط، خلاص انا مخلص اللعبه دي من بدري، بفضل الله. انا قفلت اللعبه معاه، فربنا يحميه وصعب ورب جدا يحفظه. ان انت لما تخلف تعمل ده، دي صعبه. عندك حق، خصوصا مع الجيل الجديد. صحيح. قبضت كام في اول شغلانه؟ طيب هو انا الوالد ما كانش بيعودني على موضوع القبض، هو كان بيعودني على ايه؟ على احتياجاتك. ودي طريقه برضو في اداره او تربيه ابنك، ان انت احتياجاتك ايه. لما كان مثلا يشوفني جدع في موقف معين، ميزانيه مفتوحه. لا لما يكون نشوف، ولكن في المدرسه لا، كان اعتقد كان في مرتب، اعتقد كان 1000 جنيه، كان في 2000 وكام، اعتقد 2006. ما شاء الله. بمناسبه الاحتياجات، انا والدتي ما اشتغلتش يعني عمرها، بس والدتي كانت رسالتها معايا الصدق. فمره وانا صغير جيت كدبت، فراحت واخده مني حاجه، فجيت في موقف تاني قلت الحقيقه، فراحت مدياني حاجه، فتعودت ان انا كل ما اقول الحقيقه باخد حاجه. فمره كان نفسي في ساعه قوي، وانا مثلا عندي 17 سنه، وكنت عامل مصيبه كبيره، دخلت بالعربيه جوه بيت راجل، ودخلت. كنت بتسلم عليهم؟ لا يعني كان وحشني وعملت مشكله وكده. فكانوا بيحكوا لي على القصه، وانا بحكي القصه ارتجلت. المهم قلت الحقيقه، راحت جايبه لي الساعه ان شاء الله. فالحاجات البسيطه دي، شوف انا عامل مصيبه بس الصدق. فانت نرجع للسوي بقى. لان انا بقول لك، انا في حاجات كانت بتخصم مني، انا ممكن ال1000 جنيه في اخر الشهر ما اخدهاش عادي جدا، وتدفع ثمن الكلام ده. الحمد لله احنا الحمد لله امورنا مستقره، ولكن انا بقول لك فعلا هو فكره التفاعل مع الاحتياجات، وان انت لا في بعض الاحيان محتاج تشد عليك، ولكن كمرتب في الشغل غير كانت التعامل مع الوالد. لان الفاميلي بزنس زي ما حضرتك عارف من الاشكالات الكبرى، ان انت لما بتدخل بيبقى محتاج يتكسر عندك ان انا فكره صاحب الشغل. انا صاحب الشغل لو اتعاملت من اول لحظه ان انت صاحب الشغل مش هتتعلم حاجه. صح. وصرفت ال1000 جنيه في ايه؟ عايز اقول لك حاجه، هو انا يعني، ودي الحمد لله يعني، انا كان نفسي ادي امي من رزقي. يعني انا كان نفسي امي، يعني هي شوف يعني، رغم ان انا الحمد لله ادي 20 مره يعني، بس فكره ان انا اول حاجه اخدها واديها لامي، اقول لها امي اصرفي منها، سبحان الله هي خدتها كمان. وقالت بعد كده، قالت ان احمد يديني رغم ان انا مش محتاجه، هي دي اللي لمستني والله، وفضلت شايلها عندهم. يعني انا لغايه فتره كبيره جدا ال1000 جنيه الاولانيه دي كانت محطوطه في البوك بتاعها. انت عارف الامهات الكبار كان عندها بوك، عارف، شايلاها ومحتفظه بيها. دي تقول لي احساس ان ففكره ان وانا بقول لاي حد بيسمعني دلوقتي، لو والدتك موجوده وبتصحى الصبح تشوفها وبتسمع دعاء، انت اسعد انسان على وجه الارض لو ما حدش قال لك، والله العظيم. ليه؟ لان اكبر تحدي او مصيبه او ازمه او الم هيواجهك في حياتك ان انت تتمنى تسمع صوت امك، وللاسف تبقى هي في المقابر. ففكره ان لو في حد بيسمعنا دلوقتي وعنده مال حلال، الله يرضى عليك، اول واحده لازم تدوقه هي الحاج. وبعدين العائد على المال للوالده لم اراه في حياتي. طبعا يعني قصه، يعني موضوع ما فيهوش منطق. والله هو اكبر عائد
ابتسامتها، والرضا. واكبر عاده ان هي تبقى فرحانه. وعايز اقول لك حاجه برضو، ما هي دي اطمئنان لاهل بيتك كلهم، ان انت ليك خير في الست دي. طب انا لسه مستلماك كنت عندك 23 ولا 24 ولا 30، ده الوضع مختلف. وموضوع انت رهيب. هتقلب علينا لو واجع لا عامله لا جاتي خلاص، مش والله هدوس العظيم. هنا عشان ما بالله نبوظش عليك. حد. كفايه كده. طيب الرحله من نائب رئيس مجلس اداره مدارس لما شاء الله عضو مجلس نواب وشخص يعني خلينا نقول بالانجليزي صوت ليدر، او يعني ارائك الاداريه مختلفه. ربنا يحميك. الرحله دي لخصها لي في جملتين. طيب انا لسه بنتي بتقول لي من كام يوم، بتقول لي يا ابي من بلغ العلا سهر الليالي. فقلت لها والله يا سما انا من بلغ العلا امي دعالي. يعني قلت لها والله يا بنتي المعادله ابسط من كده. تمام، انا بجتهد وبسعى، واهم حاجه السعي. مين اللي قال الكلمه دي قبل كده؟ يعني ربنا يبارك له. طيب. انا بسعى كويس جدا جدا وبعمل اللي عليا، واي دو ماي هوم ورك. انا بصحى الصبح عليا واجب، انا بعمل الهوم شركه ورك بتفتحها بتاعي. الصبح وتقفلها بالليل، بس يا فندم هي دي الدنيا. انا عندي يا فندم هوم ورك بقوم اعمله. مذاكره هتذاكر، ماجستير هتعمل، دكتوراه هتروح تحضر. يعني انا اضرب لحضرتك مثال بسيط جدا، حتى انا بقول للطلبه في الكلام ده. انا بدرس اداره واداره استراتيجيه من وانا عندي 20 سنه. يعني كنت بدرس ناس اكبر منك. الله ينور. خلاص، وبدرس، كنت اجيب صحابي ادرس لهم. انا بقول للطلبه لغايه اخر محاضره انا بحط جديد فبذاكر. يعني قبل ما اجي بقعد احضر تاني، رغم ان انا المنهج ده مدرسه كتير. فهو كلها بقى ثمار. بس انا النصيحه اللي بنصحها لنفسي، انا ما عنديش يعني مش هقول تجربه كبيره عشان انصحها، لكن بنصح نفسي مش العفو. وكل الناس. ربنا يبارك في انت حضرتك. تلامذتك بقوا اساتذه. لا لا يعني على لا البيزنس والله. اللي في مصر لا والله. تلامذتك، ربنا فما يبارك شاء في الله حضرتك يا يعني. رب. انا طلبي ان الناس تفرق، ودي شوف هتبقى بديهيه بس هي مهمه جدا. الناس تفرق ما بين وقت الزرع ووقت الحصاد. الله. وانا ساعات ببقى عايز امسك الطلبه، والله العظيم انا ساعات بعملها كده للطلبه. يلا قول ورايا، وقت الزرع غير وقت الحصاد. قول وقت الزرع غير وقت الحصاد. وقت الزرع غير وقت الحصاد. الله ينور. ليه يا ابو علي؟ لان من الاشكالات الكبرى ان الناس عايزه تجني في وقت الايه؟ الزرع، في حين ان وقت الحصاد عايزه تزرع. انا ممكن يعني مثلا في شباب بيقول لي ايه، يقول لي اظبط وقتي ازاي؟ اقول له من 5 ل7 سنين. يعني اظبط وقتي ازاي؟ ابقى راجل عندي وقت بديره. اقعد تراي اند ايرور من كام؟ من 5 مش اقل لغايه من ما 5. تظبط الوقت. الله ينور. عايز يبقى ليا ورد، خلاص، واحافظ عليه مش اقل من 3 ل8 سنين. هي رحله. للاسف فكره الضربه، وهي دي في التجاره. لازم الناس بتوع البيزنس زي سيادتك، والناس بتوع رواد الاعمال، والناس اللي فاهمه بيزنس، للاسف احنا اللي فاهمين بيزنس ولا حاجه والله. ربنا يحميك. والله لسه بدري. لا والله ربنا يوفقك. طبيعه الزمن بيأثر على طبيعه الناس. والله. يعني دلوقتي الناس كلها بتدور على الضربات. على فكره ده حتى في التغيير الشخصي. قول لنا اي حاجه كده، حتى يعني اي حاجه كده باشا. تلاقيه سايق عربيه فيراري وماسك $20,000 ومتصور ويقول لك ايه، لو عايز دول اكتب كومنت. ازمه. كومنت إيه؟ ازمه والله، ازمه كومنت كبيره جدا. إيه؟ ازمه كبيره جدا. كومنت ايه؟ صلى على النبي. ازمه كبيره جدا. اقرا والناس الكتاب ده هتبقى بيل جيتس. وهو الواقع بيتجاوز اي حد. معلش انا اسف، خليني اقولها بمنتهى الصراحه. لا احنا لا، جايين. الواقع فيلم رعب شنيع. عشان ما نهزرش بقى. شنيع. فازاي انت حضرتك لما تنزل تحت تبقى مدرك ان انت ممكن تقعد فتره تزرع بتصحى بدري، ولو ما سقتش الزرع هيموت وهترجع تاني. يعني انا بقول للشباب ايه؟ ارجوك اقعد اشتغل لغايه اما انت اسمك يبقى هو السي في. يعني بعد فتره، عارف الطريق دي ليها ايه؟ ان انت يبقى ليك على الاقل سيفيهين او 3. سي في كذا مجال. انا بقعد شايف السي في بتاعي وبكتبه يوميا في شغلي. عشان كده في ناس بتحلم بالنجاح، وفي ناس بتصحى الصبح تنفذه. والله امبارح كان عندنا مجلس اداره يا دكتور احمد، و في صندوق كبير من امريكا يعني كان اتحط معانا مبلغ ودخل معانا. ده اكبر صندوق في كوكب الارض في السكندري شيرز، في الاسهم المباعه بره المقصوره في العالم يعني، او من اكبر يعني. فهم قاعدين ساكتين بقالهم 1.5 سنة، فاحنا داخلين مجلس الاداره معانا بقى المجلس المصري والاثنين دول اونلاين.
وداخل انا بقى المجلس، عارف يعني ايه، انا محمد صلاح والجون فاضي، وعارف بقى ولابس البدله وقاعد عجنونا. يا نهار ابيض. اتعجنا. مع عجنه. وايه اسئله وتيخ تخ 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 واطلع وانزل. بقينا احنا قاعدين، انا مبسوط بس مش مصدق. هو في ناس كده؟ هو ايه اللي بيحصل ده؟ وبعدين اقول لا اسكت يا ابني، ايه جاوب على السؤال. بس انت كنت متوقع كده خالص. آه. هو قاعد ساكت بقاله سنه. معلش بس يجي يقول لك ايه، هنبني مع بعض الداشبورد ده، هنعمل الحته دي، وكل جه في المجلس هوب يا نهار ابيض. لقيت شخص تاني دخل الساعتين طخ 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 طخ، ورحنا مطولين المده لدرجه ان احنا كلنا فرهضنا. وبقى اللي بيتلكك يقوم يصلي، واللي بيتلكك يقوم يخش الحمام. فدايما يعني في الشغلانه بتاعتنا دي كل كبير له كبير، فما فيش حد جامد. ده حقيقي. خليني بقى اخدك في حته كده، نرجع 1500 سنه لورا. ازاي نتعلم من الاجيال اللي سبقتنا من ايام الصحابه لدلوقتي يعني ايه بيزنس، ويعني ايه فلوس، ويعني ايه تجاره. امثله بقى اللي هي ايه مش مثيره فالناس ما بتحطهاش في الريلز. حلو قوي. اديني في القديم. هو تاني برضو وعايزك تتبحر يعني. يا رب يعيننا. هو انا عايز اقول هتكلم على 3 نماذج. خلاص، هقول نموذج من الصحابه، وهقول نموذج النبي صلى الله عليه وسلم اتكلم عنه، وهقول نموذج من القرآن. خلاص، 3 نماذج. ومن الإشكالات الكبرى برضو إن أنا محتاج، وأنا الكلمة دي كررتها كذا مرة، محتاج أبص على الصورة كاملة. في بعض الأحيان أضرب مثال بسيط جدا، أنا كنت بقول الكلمة كتير دي جدا، أقول 10 من المبشرين من الجنة 6 منهم رجال أعمال. الله يطمنك. خلاص. بس في بعض الأحيان إيه اللي بيسمعني بيسمعها برأسمالية. خلاص، زي اللي يقول لك إيه، زي اللي يقول لك ايه، يقول لك ابو ذر الغفاري اول اشتراكي في الاسلام. ما ينفعش، يعني ما ينفعش تلبس عدسه، الاسلام ما يتلبسوش عدسه، الاسلام هو العدسه. خلاص، دي اول حاجه. الله. فكره ان انا ايوه هو رجال اعمال، رجال اعمال ايه، ما رجال اعمال ازاي بقى، دي واحده. النقطه الثانيه، سيدنا عثمان بن عفان من ال6 دول، يعني انت ال10 مبشرين من الجنه طلع منهم سيدنا ابو عبيده عمرو بن الجراح، ده كان راجل عسكري بتاع شغل، راجل بتاع حروب، طبعا كلهم اولياء، بس انا بتكلم على الشغل. سيدنا علي بن ابي طالب راجل خليفه، وسيدنا علي بن ابي طالب ما كانش ماليا مقتدر، سيدنا سعيد بن زيد وما كانش مشهورين قوي، وسيدنا عمر الخطاب لان الراجل كان مشغول باداره عيلته بسفارته في الاسلام. ال6 الباقيين رجال اعمال، وكلهم وقفوا جنبنا، وكلهم قوموا الدين، لدرجه ان سيدنا عثمان بن عفان النبي صلى الله عليه وسلم قال كلمه عجيبه، بحبه قوي. قال كلمه عجيبه، تخيل قال عنه ايه؟ قال ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم. روح. ما ضر عثمان. الكلمه دي اتقالت له ايه؟ اتقالت له على المنبر قدام الصحابه كلهم. سيدنا عثمان في اللحظه دي هو فلوسه كان خدام عنده، يعني هي فكره ايه؟ فكره ان انت فلوسك جيبك يبقى طريقك للجنه، يبقى من ضمن الابواب، يبقى جسر انت بتستخدمه. وسبحان الله الفوائد كتيره قوي. انا مره كنت بتناقش معاك في موضوع ايه، لما كنا بنقول ايه اللي جاي، فقلت لي كلمه خضتني، فقلت لي اقتصاد اسلامي، صح؟ وبعدين جيت قايل لي ايه؟ قلت لي معلش يا دكتور، انا بتكلم من ناحيه ايه؟ من ناحيه البيزنس، لانه اكثر في الايه؟ في الربح بكتير، صح ولا لا؟ ومور ديفنسيف، يعني ما بيتخبطش. الله ينور. انا بقى ببص لها عبوديه، خلاص دي حاجه تانية. ليه؟ ما هو احنا جايين نتكلم هنا ايه؟ في شخص نقدر الاثنين نبقى تيبيكال، ولكن عشان كل واحد يقول فكرته من وجهه نظره. احنا ممكن الاثنين متفقين فكره، بس انت ليك فكره وليا فكره، فانا بنقل الحوار ده ليه؟ عشان يبان ان حوارنا كان ماشي ازاي. سيدنا عثمان بن عفان ليه هي دي الفكره؟ ليه استراتيجي. يعني انا بقول للشباب على طول ايه؟ يقول لي عايز اعمل بزنس، اقول له عندك استراتيجي؟ ازاي؟ ما هو انا دلوقتي الراجل اللي عامل الكوبايه الصنايعي دي، هو كان شايفها وهي لسه عجينه طين، بس هو شايف شكلها دلوقتي، فعرف يعملها كوبايه. الله ينور. الناس الجمال اللي ورا الكاميرات وشغالين وتعبانين معانا، بشكرهم من خلال تعبوا معايا جدا والله، ربنا يبارك فيهم، وناس سالكه كلها، اللهم بارك، مش عايز اقول اسماء. الميزه ان هم دلوقتي شايفينه ايه؟ هم شايفين الشكل بعد ما يخلص، فهم بيوجهونا على اساس الشكل النهائي. فهو عنده ايه؟ عنده استراتيجي. على فكره علم الاستراتيجيه هو علم لوحده، يعني الاستراتيجي
غير الاستراتيجيك مانجمنت، غير الاستراتيجيك ثينكينج. صح. الاستراتيجي هي علم لوحدها. سيدنا عثمان كان عنده استراتيجي. تخيل سيدنا عثمان اللي اشترى بئر روما. على فكره عارف من اجمل الحاجات اللي عجباني في الصحابه اللي كان معاهم فلوس ايه؟ ان هم ما حوجوش النبي صلى الله عليه وسلم لحد. انت عايز ايه؟ يلا بينا واحلم. عمري ما فكرت في الموضوع ده. يا عارف احنا مدينين ليهم والله انا كاتب، يعني احنا مدينين ليهم ان هم ايه؟ انت عايز ايه؟ مش لاقيين ميه، بئر روما بكام؟ ب20,000 درهم، يلا بينا. انت عارف كنت مش عايز اقطع كلامي، بس كان عندي شخص بيعمل خير وطلب مني حاجه معينه، تاسك معين يساعده فيه يعني. فانا راجل غلبان يعني، ده شخص، دي جمله حقيقيه يعني. فقلت له هقول الرقم، قلت له 60 مليون دولار. قلت له الموضوع ده هيتكلف 60 مليون دولار. قال لي ولو 600. الله اكبر. انا طبعا يعني ايه، عارف لما تحس ان انت بقيت قد كده، مش عشان رقم. انا من غير ما اعرف اسم الراجل ده انا بقول لك المايند سيت بتاعت الراجل ده مش معقول. هو بيتعامل مع المال على اساس ان هو وكيل مش مالك. مش معقول. وصلت دي؟ هو شغال، هو بيوزع يعني ايه؟ ابعت لي فلان غلبان وزع. فجاله جاتي قال له 60، فانا بطلع من الخزانه ماليش دعوه. انا عايز اخده. لا هو ما تخضش. لا ما هو ما تخضش. عايزك تكمل بس سيدنا عثمان ايه عايزين ايه؟ بئر روما، يلا بينا 20,000 درهم. ممكن اقول لك حاجتين نبين بيهم عشان الناس اللي بتسمعنا تبقى فاهمه يعني ايه 20,000 درهم في الزمن ده. هقولها من خلال حاجتين. في حديث في البخاري بيقول ارسل رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا يشتري له شاة بدرهم. يبقى الخروف كان بكام في اللحظه بدرهم. دي؟ يبقى ال20,000 دول يعني كام؟ يعني 20,000 في 12,000. خلاص فرق كتير بقى. وصلت بقى حضرتك مدرك؟ طب خد معنا تاني. ال20,000 ال10 دراهم بدينار، يبقى 20,000 درهم، يعني انت بتتكلم في 1000 درهم. 1000 دينار. 1000 دينار. خلاص. الدينار 4 جرام وربع ذهب عيار 24. خبر ابيض. حضرتك كده ادركت بقى هو بيدفع ايه؟ هي ال 12,000 بتاعت الخروف. الله ينور. ادركت هو بيدفع ايه؟ فمبالغ ضخمه. خلاص. طيب سيدنا عثمان نقل عنه في كتب السير لما سئل قال له انت بتكسب ازاي؟ فقال لهم الاستراتيجي. وانا بقول الكلام ده ليه؟ معلش يا اخوانا، فكره عك وربك يفك، وفكره ما يلا بينا وما تيجي، يعني بص كلمه ما تيجي دي اكم من مشاريع رياده اعمال وقعت بسبب ايه؟ خليها زي ما تيجي. الله ينور. انا بقول لحضرتك للاسف كلمه خليها زي ما تيجي هو بيظن ان هو توكل. لا، ما هو التوكل ده جواه اخذ من الاسباب. توكل. الله ينور. فرق بين الاثنين. فسيدنا عثمان قال ايه لما سالوه؟ قالوا انت بزنس ازاي؟ تعمل شغلك ازاي؟ قال لهم كنت اعالج وانمي. هشرحها كلها. أو كنت انمي واعالج. هقولها. 1 2 ولا ازدري ربحا. ولا اشتري شيخا. واجعل الراس راسين. 5. خلاص اشرح. كنت انمي يعني ايه؟ يعني انا بشتغل دلوقتي، انا هشتغل في النضاره دي، انا شايفها ببيع 2، انا دلوقتي بعمل استراتيجي ان انا هبيع 2000، فانا بقعد شغال في دي، مش باصص لمكسب دي، انا باصص لل2000 اللي هتباعوا بعد شويه، فانا داخل بهدف التنميه مش الربح بس دلوقتي. دي كنت انمي. الله ينور. احفظوا يا جماعه عشان ده خلاصه الخلاصه. ان انا دلوقتي داخل بهدف ان انا هبقى ايه بعد كده. خلاص. في كلمه بنقولها جميله قوي، يقول لك ايه؟ يقول لك دولاب الشغل اهم من الشغل. اهو انمي دي انا بشتغل في دولاب الشغل قبل ما الشغل يبقى عندي. ناس كتير جدا بتاعت مطاعم اكبر مصيبه ممكن يقع فيها ايه؟ انه يجي له زباين كتير في المطبخ ايه؟ ما يستحملش. فهي دي مش انمي. انا بقعد انمي في المطبخ لغايه اما يجي لي 2000 زبون ياكلوا زي الاثنين بالظبط. 2 واعالج. اعالج يعني ما بطلعش من اول مطب. هو يعني ايه خبره؟ انا باجي لواحد زي نجاتي ليه؟ لان انا هقول له انا هشتغل في مجال الادويه، قول لي المطبات والكم فخ في مجال الادويه. هي دي يعني خبره. للاسف حتى لما حد يقول لي اشتغل ايه دلوقتي، اقول له اشتغل شغلانتك. هو انا ليه بشتغل شغل؟ انا الوالد كان ليه كلمه كويسه قوي، اقول له هيجي لنا مبلغ كذا نعمل ايه؟ يقول لي يا ابني اعمل مدرسه. اقول له ليه؟ يقول لي احنا بتوع مدارس زي انا بتاعتك، انا بره التكنولوجي ممكن ادي حد يعملها. الله ينور. بس انا ما اعرفش اعملها. ففكره سيدنا عثمان بيقول لك ايه؟ بيقول لك انا اعالج. يعني ايه اعالج؟ زي ابنك لما بيقع انا بعد اديله ادويه وبقوي جهازي المناعي وبشتغل بقى اعالج. 2 ولا ازدري ربحا. يعني لو مكسبي
قرش انا راضي بيه، ما بزدريش. ما اقولش جنيه. الله ينور. ليه؟ لان الخبره في الجنيه ده بعد كده هتبقى حاجات كتير جدا. ما هو الجنيه ده انا دلوقتي باخد دوره تدريبيه ببلاش. ما هو انا بقول للشباب ايه، اكيد حضرتك بيتعرض للموقف ده كتير، يقول لي انا عندي فكره، معلش عندي 1000 فكره فرحتي. انزل اعمل نموذج وما تكسبش، اعمل 1000 نضاره وما تكسبش حاجه، بس انت كسبت الدوره التدريبيه بتاعت نزولك السوق. ولا ازدري ربحا، انا ما بقولش الربح لا. طيب ولا اشتري شيخا. في حاجه عندنا في الاداره اسمها علم مده صلاحيه المشروعات. انت لو جيت النهارده تعمل فوري ما تشتغل. ما تهزرش بقى، صح ولا لا؟ لا انا عايز اعمل فوري زي نجاتي. مستحيل. ما تهزرش بقى. خلاص، في حاجات اتعملت. فاكر انت شاورما كب كيك يا جماعه، في برجر. الله ينور. دلوقتي قهوه. صح. فهو ولا اشتري شيخا، انا المشروع او الكادر اللي مده صلاحيته انتهت. على فكره من ضمن الحاجات اللي بنعملها جوه الشركات المعينه، يقول لك ايه؟ يقول لك من عبقريه القاده هو اكتشاف الحصان الميت مبكرا. انت ممكن يبقى عندك 100 حصان ميت جوه الشركه وانت بتعمل ايه؟ عمال تقول لجنه لشراء حدوه جديده للحصان الميت، لجنه لشراء سرج جديد للحصان. يا بيه ميت. هقول لك قصه دي. سنه 2009 كنت لسه متخرج من الجامعه. فرحت ابو واحد صاحبي، وصاحبي ده صاحبي قوي، وابوه بحبه جدا. كانوا بيبيعوا اجهزه كهربائيه. فكنا قاعدين في معرض عندهم بسم الله ما شاء الله بتاع 20,000 متر. فقلت له يا فندم المعرض ده كمان 10 سنين مش هيبقى موجود. ياه. فقال لي يعني، قلت له يعني البلاد دي، كنت عيل بقى والعنفوان واخدني يعني، البلاد دي حصل فيها كذا، فبعد اذنك عايزين نعمل ويب سايت، وهو حي يرزق يعني، اسمه جهز لي. 2009. جهز لي 2009. ياه. وادي العرض بتاعه ان احنا هنعمل كذا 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 كذا. كان بقى الحماس واخدني وانا بنيته. ادي الويب سايت. طيب الراجل بص لي كده قال لي احنا بنفتح فروع وبنعمل، ومين اللي هيشتري تكييف وثلاجه اونلاين؟ يا نهار ابيض. والله العظيم. قول السنه تاني. 2009. طيب. فقلت له يا فندم حضرتك عندك كام فرع؟ قال لي 19. انا فاكر كويس. قلت له هيبقوا 0. يا نهار ابيض. فعرفت في اللحظه دي من نظره عينيه ان الموضوع باظ. الشركه دي قفلت من 2 أو 3 ويعني عشان اعتقد 2 أو 3 دي كتير كمان يعني، بقول على الملأ يعني. لا يعني ممكن 2019. انا بيحصل لي كده في شغلي، لما بتيجي تقول لي حاجه تفصيله معينه ما بصدقش، لان انا قاعد وحواليا ناسي وبطلع مبنى اداري وبتاع ومش عارف ايه. فالنصيحه دي صعبه قوي. عايزك تكمل بس سيدنا عثمان. فكره ولا اشتري شيخا، انا بقول لحضرتك في اقسام جوه الشركه بتشيل خلاص. يعني اضرب لحضرتك مثال بسيط جدا. هو دلوقتي فكره الموارد البشريه خلاص، في قسم جوه الموارد البشريه دلوقتي المفروض اللي هو دلوقتي بيشتغلوا بره، اللي هو اداره الموهوبين. انا لما يجي لي 10 في الشركه محمد صلاح هتعامل معاهم ازاي؟ صعب قوي. خلاص. طب ان محمد صلاح اصلا يجي يشتغل عندي، خلاص، هو فكره ليه انا لما بجيب موظف بجيبه معتزل وفرحان بيه، خلاص. والاشكاليه ان انا دايما اقولها، ان في بعض الاحيان واحد يجي لك يقول لك انا خبره 30 سنه، لما تقعد معانا جاتي تكتشف ان هو نجح سنه واحده وكررها 30 مره. احيانا ممكن يجي لك ولد شغال 3 سنين بس كل سنه بيجيب جول. مش ممكن. ففكره سيدنا عثمان بيقول لك انا لا اشتري شيخا. الاخيره ودي مرعبه، قال لك واجعل الراس راسين. يعني ايه؟ يعني انا الصندوق بتاعي متنوع، في فرايتي، ما بشتغلش في بيزنس واحد. حضرتك مدرك الموضوع؟ مدرك. الكلام ده بيتقال من كام سنه. هو الناس فاكره ايه؟ سيدنا عثمان يلا بينا. لا مش يلا بينا. هديك مثال في دي برضو. يلا. جيت اخر السنه اللي فاتت. على فكره انا اتمنى ان واحد زي حضرتك يشرح الاستراتيجي دي ليه؟ لان حضرتك هيبقى عندك كميه امثله كتيره جدا جدا أنا بتتلخص أنا الموضوع. مخضوض هو يعني. ايه الراجل بيقولها في سطرين. وانا يعني اول مره اسمعها بشرح بسيط، لان انا كتير بسمع وبصراحه مش بفهم، لان العربي عندي مهرب شويه. ربنا يحميك. فمبسوط ان انت بسطتها يعني. من 7-8 شهور كده اخر السنه اللي فاتت
كنت بقى مصنف وعمال يتكتب بقى ده مش عارف رقم كام ورقم كام ومن اغنى كام، الحاجات الهبل اللي بتتكتب ملهاش اي لازمه دي. ف اتزنقت في 17000 جنيه لقيتهم مش معايا. والله العظيم والله. على فكره مهم الكلام ده، لان الناس بتفتكر ان الكيرف طالع على طول. لا معيش كاش، معيش سيوله بس في يوم يا فلا. مم. فبفتح الحسابات، انا ما بحبش البنوك انت عارف، يعني ما بحبش اسيب فلوس في البنوك. يعني الحساب عندي اللي فيه 40000 جنيه ده حساب جامد يعني، والكاش اللي في البيت خلص. فمره واحده لقيت نفسي معيش. طب انا عشان اسيل اي حاجه دلوقتي الخساره اللي هخسرها قد ال 17000 جنيه دول 30 40 مره. فالحمد لله اتدبرت، بس قعدت 3 4 ايام مش عارف اتلام على نفسي يعني وايه وما شاء الله يعني فاهم. فاجع قلت لا يا واد يا محمد، انت لازم تعمل بيزنس او 2، مش كله تك. ده حقيقي. لازم بيزنس. احنا شركاتنا انت عارف ما بتكسبش، بس لما بتيجي تكسب او كده بيبقى بقى تبيع وتطلب انك تبيع، ولما تبيع تعمل افصاح وفيلم مجلس اداره. فقلت لا هبتدي اخش في بيزنس او في شغل يدر دخل. فدخلت في شركه قهوه، وداخل دلوقتي في شركه زيت، وداخل بدور على حاجات تجيب فلوس كل يوم الصبح. بس انا عندي نقطه بس عايز اشرحها عشان الناس ما تاخدش النصيحه دي كده، ان نجاتي بقى عنده النضاره اللي يقيم بيها معايير الرأس الجديده اللي هتتحط على الرأس الاولاني. صح. بس دي مهمه جدا. ليه؟ لان فكره يلا بينا انا دي بقلق لا منها طبعا. جدا خلاص. او بقول لك ايه، فلان بيدي على اللي مش عارف ايه كام. لا ده مستريحين. الله ينور. اللهم احفظنا. اللهم احفظنا. والناس سبحان الله بيبقوا زي ال11 واحد اللي وقعوا في حفره ورا بعض. اصل مش حد هو يقول للتاني ايه في حفره هنا. هقول لك حاجه يا فندم، لما انا اجي اقول لك هات 1,000,000 جنيه وهديك كل شهر 100,000 جنيه وانت بتلعب بلياردو ما تعملش حاجه، وفي احلى من كده؟ صحيح. بس ما ينفعش. على فكره احنا بفضل الله عندنا بيزنس، عندنا بعض الشركات عملت اضعاف اكتر من كده، بس بعد قد ايه؟ هو اللي بياخد فلوس. طبعا انا ما عنديش اي مشكله مع واحد يعني ليها ظروفها، ست ارمله فعلا ما أيوة عارفه في ايه سبب. الله في سبب بالظبط. حقيقي. بس انا بقول اسرع طريقه لخساره نفسك ايه هي؟ البطاله. ان انت الصبح ما تعملش حاجه. على فكره هي جلوب قالت الكلام ده. جلوب صح. كانت بتقول ايه اكتر صدمه ممكن تاثر على حد في الحياه عشان لما يشتغل في وظيفه مهمه. اتزانه النفسي. يعني ايه؟ يعني صدمه طلاق، صدمه حادثه، صدمه شاف عنف قدامه. ايه الصدمه؟ لما درسوا لقوا ان صدمه البطاله بتاثر لمده اكتر من 3 أو 4 سنين. هقول لك حاجه برضو، انا في وقت كده جالي صدمه في الشغل معينه من 3 4 سنين، حكيت لك انا عليه. فجالي دروب نفسي، اتهزيت، فقعدت 90 يوم ما بشتغلش يا الله خالص. فاكرهم. بقرار شخصي يعني 3 شهور هجري كمان، يعني اقل من 90 شويه، ونقيتهم. فكان دكتور شيرين هو اللي نصحني النصيحه دي وعملتها. قال لي لغايه ما تلاقي فكره هي دي اللي هترجعك تاني بنفس الباور يعني باذن الله. عشان اقوم ال3 شهور دول قعدت يمكن شهر. يا نهار ابيض. رغم ان انا في 3 شهور كنت بعد بفكر 90 بعد كنت صح بفكر كده. وبحسب وبنزل وبقعد هي وبتفرج. حاجه شبه الرجوع للجيم تاني بالظبط. يعني كنت بشتغل لي 7 ساعات يعني فاهم قصدي. بس مش هو فكره ايه؟ حضرتك في الفاصل قلت طول ما الثلاجه محتاج اشتغل اي حاجه، صح ولا لا؟ انا اقول لحضرتك حاجه برضو من وجهه نظر تانية. مين اكثر انشغالا، احنا ولا الانبياء؟ قطعا الانبياء. مفيش نبي ما اشتغلش. صح. حتى النبي صلى الله عليه وسلم والحديث في البخاري ما من نبي الا ورعى الغنم. كله اشتغل. حتى انت، حتى انا. سيدنا انا بقعد اتفرج كده على فكره ايه؟ فكره يعني ايه؟ في عندنا نبي نجار صانع سفن. هي البيزنس بتاع السفن ده، صناعه السفن دي كان حاجه سهله. فكره عندنا نبي خياط، عندنا نبي صانع دروع سيدنا داود. ده في ايه في القران بتوضح لك. ربنا بيقول انا اعمل سابغات وقدر في السرد. يعني ايه انا اعمل سابغات وقدر في السرد؟ العلماء بيقولوا في تفسير الايه دي ان اول واحد يخترع دروع في العالم هو سيدنا داود. يعني النو هاو بتاعت، يعني الناس اول مره تشوف درع شافوه في زمن مين؟ سيدنا داود. دي 1 2. وقدر في السرد
يعني معايير جودة الدرع، لا هي تبقى واسعة فالناس تكعبلها في الحرب، ولا هي تبقى ضيقة فما يتحركوش. الله. فالكواليتي بتاعة الدرع ده، الكلام ده في القرآن في 6236 آية لنبي. يبقى أنا فكرة إزاي إن أنا يبقى عندي جودة، يبقى عندي شغل، يبقى عندي استراتيجي، هو ده اللي هتعلمه من سيدنا عثمان. أنا الأثر ده قعدت أدور عليه عشان أنسبه، بس شهرته أنا ذكرته ليه؟ عشان تعرف إن في استراتيجي يا جماعة. أرجوكوا يا جماعة، ما يلا بينا، ما تيجي فلان نجح يلا بينا. وللأسف أغلب رواد الأعمال بيذكروا قصص النجاح، محدش بيذكر قصص الفشل. ما هي دمها تقيل. عندك حق، بس في ناس اتحبست، كتير. صح ولا لا؟ في ناس ماتت. في ناس ماتت. فانا محتاج انبه الناس ان فكره يلا بينا لا، لازم يبقى في استراتيجي. فدي اول حاجه. لو انا عايز اتعلم من سيدنا عثمان حاجه، ان انا فعلا الحاجه الثانيه اللي عايز اتعلمها منه، وهي دي اللي بقولها للشباب، بقول لك ايه، طب ما تبقى بتاع بيزنس وتدخل الجنه، هو احنا ليه حاطين تعارض؟ مش عارف يعني وفردوس اعلى كمان. ما هو فكره ان رجل الاعمال لازم يلف الكرسي ويمسك كلب ويبقى صح عنده ولا ويبقى معاه سيجار. وينور اللمبه الحمراء. الله ينور. ليه؟ صح. يعني برضه افلام الثمانينات في حطت صح، في سوفت وير غريب. الله ينور. فانا فكره النموذج ده. وتاني يا اخوانا، الامه ما بتتغيرش، ومصر ما بتتغيرش، والوطن ما بتتغيرش، والعالم ما بتتغيرش بالافكار، بتتغير بالنماذج. عشان كده بقول ايه، ارجوكم احنا عايزين نطلع نماذج زي دي، واحد عنده استراتيجي، وفي نفس الوقت ماله حلال، وفي نفس الوقت بيساعد اللي حواليه، وفي نفس الوقت بيكسب كويس، وفي نفس الوقت عنده استراتيجية بينقلها وبيدرسها للناس. انقل على النموذج الثاني. النموذج الثاني هحط تحتيه عنوان. ايه هو العنوان ده؟ وجهة نظري ان القصة اللي حكاها النبي صلى الله عليه وسلم بتقول لنا ان الكرامات والمعجزات تنحاز للأقوياء. حضرتك متخيل؟ احنا فاكرين ان كرامة او معجزة دي بتحصل لواحد ايه؟ ضعيف. لا، القصة دي بتقول لك الكرامة والمعجزة بتنحاز لواحد قوي. واحد قوي عنده 4 سمات. السمة الأولى عنده عبودية عالية قوي، وعنده توكل على ربنا. لما واحد يقول لي ايه أبدأ البيزنس بتاعي ازاي، أقول له رحلة 1000 ميل بتبدأ بنية. ثم زي ما أنا قلنا خطوة بعد النية، ان انت راجل عايز تفتح بيت ناس. على فكرة انا سعيد جدا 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 ان انت حاطط نية في ايه، ان انت لما بتقول لي انا عايز الناس تاكل حلاس، والله عايز الناس تشتغل. والله. يعني احنا فكرة ان انا يبقى عندي، عشان كده بقول للناس ايه يا اخوانا، اعملوا شغل، الناس تشتغل معاك وتسترزق. ابويا كان لما يبقى في شغلانة كان يقول يا رب لم علينا عبيدك. انا ابقى مغلوط، يعني ايه لم علينا عبيدك؟ يقول لي يا ابني اسكت، احنا هنكسب 10، ده هيجي ب10 بتوعه، ده هيجي ب30، ال10 اللي احنا فيهم 10، وال10 التانية اللي فيهم 10. فبدل ما نكسب لوحدنا هنكسب ناس كتير. ففكرة ان الكرامة فعلا بتنحاز، ورزق القوي. الحديث النبي صلى الله عليه وسلم بيقول ان في واحد ماشي في الصحراء، خلاص في زمن ما قالش الزمن ده ايه، فبيقول سمع صوت في السماء بيقول اسقي حديقة فلان. صوت ملك بيقول لسحابة خرابي اسقي، روحي لحديقة مين؟ فلان اسقيه. بقى متعكب. طيب أنا مش هعرف أوصل لفلان في بس هشوف السحابة رايحة فين. يقول لك فضل يتتبع السحابة، لقاها بتنزل في مية، المية دي كأنها تيوبس كده في صخر، بتروح لحديقة واحد. راح. الكلمة بقى الجاية دي عجبتني جدا. يقول لك إيه؟ قال فوجده يعمل بممسحته، حاجة كده عمال إيه؟ شغال، يعني راجل صنايعي شقيان، شغال بنفسه، عنده جدية. مش ايه، ما هو ده انا بقول للشباب، هو متوكل بس السحابة مكملاه يعني. الله ينور. هي دي بقى الكلام، ان انا بشتغل، ان انا بعمل اللي عليا. طيب فقال له يا عبد الله من انت؟ قال له بتسألني كده ليه؟ انت مين؟ عايز ايه؟ شغال مطحون. قال له اني سمعت في السماء ملك يقول اسقي حديقة فلان، ماذا تفعل؟ فسكت هو. طبعا حضرتك عارف ان الناس دي، وانت عارفهم اكتر مني، بيخافوا حد يعرف حسناتهم زي ما بيخافوا حد يعرف سيئاتهم. هو يترعب على ايه؟ ايوه عايز كل حاجه ايه؟ مقفوله. ما بالله عليك ما تقولش بقى ايه ده حضرتك عندك 2000 حاله بتيجي تاخد مرتبات في اسكت بقى، انا ما تقولش لحد. يعني انا متاكد، شوف انت ليه ما قلتش الراجل بتاع 60 مليون دولار ده؟ هو ممكن يقطعك. هيزعل. صح ولا لا؟ هيزعل. يزعل بجد قوي. فهو ايه؟
انا متاكد، انا شايفها كده، شايف هيزعل اللايف، قوي يعني. شايف البادي لانجوج بتاعته، يقول له ايه؟ ان كان وقد عرفت، هو بيقول له كده، طالما انت عرفت، قال فان حديقتي هذه ما يخرج منها اقسمه، بص التقسيمه وبص الدماغ، جزء لعيالي. راجل عاقل، راجل سوي نفسيا. معلش انا اسف، انت راجل عايز تطلع ايه، بس في مدارس، في فواتير محمول، في اقساط، في 17,000 جنيه في مش عارف 17,000 جنيه. 2 قال وجزء للمساكين والايتام، وجزء اعود به الى الحديقه. فانا الاستراتيجي تلت بتاعت وتلت وتلت البيزنس نظريا بتاعي يعني. 3 تلات. جزء مخصص انا في شريك هنا مين فقراء ومساكين، والتاني للبيت لازم يدوقوا من الرزق ده وينبسطوا زي ما انبسط، والجزء التالت انا برجعه للبيزنس بتاعي تاني، عشان خاطر انا عاقل وعارف ان الكون ده فيه سنن كونيه. ايوه ربنا قادر، ولكن في سنن اتعبدنا بيها. ايوه ربنا قادر. زي واحد يقول لك ايه، يقول لك ربنا هيرزقني زي ما رزق ستنا مريم. عندك حق، ستنا مريم هي معجزه، وفي نفس الوقت سبحان الله قال وهزي اليك بجذع النخل، رغم انها لسه حامل ولدت والصفا والمروه والم، صح ولا لا؟ بس في سعي. فالقصه دي بتقول لنا ايه؟ بتقول لنا ان الناس اللي النبي صلى الله عليه وسلم حب يذكر لنا، اللي هم رجال الاعمال، حضرتك بتقول عليهم الناس اللي عملت فلوس: 1 كانت ناس متوكله، 2 كانت ناس عبده، 3 كان ناس عندها جديه، وال3 دول يعملوا بيزنس. انا بعت لك المقطع بتاع حد من رجال الاعمال الكبار لما قال لك انا بعد ما فكرت لقيت مش هاخد حاجه ولا عيالي ياخدوا حاجه، فانا ناظر زراعه عند ملك الملك. انا في كتاب عايز اوريه لحضرتك. احنا الكتاب ده طبعا ايه، لما حد يسالني يقول لي اقرا ايه في الاداره، انا بديله الكتاب ده. محمود انت معايا هنا، ده اللي هو ايه، من جيد الى عظيم، جود تو جريت، مشهور. ده احنا مسمينه عندنا في الاداره، مسمينه راهب الاداره. مين؟ جيم كولينز. خلاص. الكتاب ده بص الجميل قوي، وهي دي اللي بنصح بيه الكتاب. بص يا فندم، دول مين؟ محمود شايفني تمام؟ مين دول؟ دول صحابه ولا؟ لا يا فندم، دول فريق اللي الف الكتاب. حضرتك متخيل؟ هو بيقول ايه الكتاب، هو ليه سميناه راهب الاداره؟ بيقعد كل 5 سنين يعمل كتاب. حضرتك متخيل؟ ودي اللي انا بقولها الجديه. على فكره انا مره انا هكمل بس دي واقول لحضرتك حاجه. فبعد الراجل بيقول لي من ضمن الحاجات كاتب جامد. طبعا، ما بص، ما دي جانا مبهدله يعني. ما لازم، ما ينفعش، ما لازم ايه، لازم يتقرا يعني. دي تاني او تالت مره اقرا يعني. الكتاب بيقول ايه؟ بيقول ان انا كنت داخل بقناعه جوه الكتاب، بس الفريق غلبني وخرجت بقناعه تانية. الله شوف الجمال. حضرتك كراجل باحث في الاداره وراجل باحث في السوق، تحب قوي الحاجات دي. يا اخوانا احنا مش عايزين نالف، احنا عايزين يبقى عندنا جديه في التاليف. يا اخوانا احنا مش عايزين نعمل مشاريع، يعني. كتاب على اعلى مستوى. يا اخوانا احنا مش عايزين نعمل كتب، احنا عايزين يبقى عندنا جديه في الكتب، جديه بجد، زي ما قال انمي واعالج. بقى لي 14 سنه بكتب كتاب. الله اكبر. والله عشان كده لما ينزل وبيخلص، الله، عشان كده لما ينزل الناس هتبقى مهتميه. طيب، فانا فكره ايه؟ ان فكره ان انت يبقى عندك جديه ونشتغل بجد. للاسف احنا عايزين نحكي قصتنا بسرعه قوي قوي قوي، وعايزين يبقى لنا حكايه بسرعه قوي قوي قوي، وعايزين نبقى بهوات بسرعه قوي قوي قوي. الثراء السريع. الله ينور. فكره يعني يقول لك اصل ده كان قابل واحد غني في البحر فبدلوا مع بعض جمبري فبقوا صحاب فبقى ملياردير. مفيش حاجه اسمها كده يعني. الكونسيبت ده ما عشان كده الفكره دي للاسف عايزه تتضرب، والناس تعرف ان يا جماعه على فكره هو قوتك الحقيقيه في ان انت تعمل منظومه. عشان كده انا بقول ايه، النصيحه اللي من شويه، انا عايز اشغل فلوس عند حد. اوعى تشغل عند حد ما عندوش مؤسسه. صح. اوعى تشغل عند حد انت بتروح تلاقيه هو قاعد ما شاء الله، يا اما الشيشه يا اما القهوه يا اما قاعد وايه هو يعني ايه الشغلانه دايره. لا، لازم يبقى في سيستم، انبوت واوبريشن واوتبوت وفيدباك وكنترول سيستم، في حاجه. انت عارف كنا مره في كريم، كنا فرحانين قوي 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 بشغلنا ومحققين نتائج رهيبه، وكريم بقى كانت يعني في عزها.
فدخل معانا في كان عندنا حاجه اسمها GM Summit، زي ملتقى لكل المديرين يعني في دبي. فدخل معانا في مكالمه الراجل اللي عامل زي كريم في الهند، ماشي خلاص، اللي هي قدنا بقى. طيب. فقعدنا نحكي له، قال لنا انتوا عندكم مشكله كبيره جدا. فكلنا انزعجنا، احنا عندنا احنا جامدين قوي. قال لك انتوا بوش داون مانجمنت، يعني من فوق لتحت، لازم تبقى بوش اب من تحت الله. لفوق. فقلنا له يعني، قال يعني انتوا لمين الناس ال 30 واحد اللي فوق وعمالين تاخدوا قرارات؟ لا، اتبعتروا على الارض، انتشروا في البلاد، قابلوا الناس اللي بتقابل السائقين والناس اللي بتعمل الماركتينج، اسمعوا منهم، اللي انتوا بتعملوه ده كلام فاضي. الله عليك. رحنا عاكسين اللفه، فابتدوا الفاوندرز يلفوا البلاد بسبب الجمله دي، ويقابلوا الشباب الله. الصغير. الله. وانا بقى كشخص معاهم في البلاد دي بجمع لهم الفرونت لاينرز او الصفوف الاماميه. فما فيش صح وغلط. انا الكتاب ده لما باجي اروح في استشاره اداريه معينه بروح ادرسه. انا مش مدرب، انا محاضر. نقعد ونقرا الكتاب. ممكن احط اوريك كتاب اتفضل. تاني؟ عايز الكتاب ده انا برضو بنصح بيه. الكتاب ده نتيجه شغل 30 سنه. حضرتك متخيل يا فندم؟ طيب، اول حاجه 3 معلومات يعني ايه ممكن تبدو تافهه للبعض يعني. اول حاجه معلومه تافهه، ان العينه بتاعت الكتاب ده 3 مليون. يعني معلومه ملهاش لازمه يعني. ان العينه اللي اشتغلوا عليها حضرتك مدرك. طيب 2، طبعا حضرتك راجل صنايعي عارف يعني ايه 3 مليون يشتغلوا عليه. ان المساحه بتاعت العينه 6 قارات بس، يعني من ضمنهم مصر والسعوديه والامارات على فكره والكويت. دقه الدراسه برضو معلومه تافهه، 97.3. ومين اللي كاتبه؟ كوزسن بوسنر مع بعض 40 سنه شغل. طبعا الكتاب ده برضو ايه، ما ينفعش حد شغال في القياده ما او يقراهوش يتسمع. خلاص، او يعني يتسمع. تمام. برضو انا ده بدرسه للطلبه. ليه برضو؟ انا هدفي من كل دول ايه يا جماعه؟ الجديه يا جماعه. يا جماعه ما تيجي نشتغل بجد يا جماعه. يا جماعه ما تيجي نبقى مع العالم على صفحه واحده. على فكره انا سالت السؤال ده، انا من ضمن الحاجات المؤثره قوي قوي في حياتي يا ابو علي اللي هي ولاده جديده، نقله. ان انا قعدت في الصين 17 يوم بعمل ايه؟ بتدرب مع الحكومه الصينيه. رحنا 5 ولايات، بنروح نطلع فوق نشوف الخطه بتاعه الولايه دي ايه على الورق، وننزل نشوفها وهي بتتنفذ. يعني ايمانا بالفكر ده، الحمد لله انا كنت لهواجي عالمي، كنت احب الهوج. مصطلح اللهوجه ده انا سمعته منك. يعني اللهم احفظنا منها. ففي مره كنت عايز اتعلم IP اللي هو حقوق الملكيه الفكريه، يعني intellectual property. فمش عارف يعني عمال اجيبها يمين واجيبها شمال، عمال يقولوا IP واحنا بنبيع اي شركه يقول لك الIP فين وانا مش فاهم. فبالصدفه لقيت طلع كده لليابان يتعلموا قصه الIP دي، فقلت اروح اخطفها في يومين كده افهم الIP. فخدت سجلت مع الناس وطلعت حاجه اسمها افريكا ان جابان، بياخدوا واحد من كل دوله في افريقيا. فالحمد لله عرفت اطلع يعني ورحت. فدخلت القاعه. فمبدئيا اول ما دخلت على الميعاد، فلقيت الست بتهزاني بتقولي لا، في حاجه اسمها اون تايم وان تايم. يعني ايه؟ يعني انت لازم تبقى موجود والوقت بيجي، ما تجيش على الوقت. يا نهار ابيض عليا وعلى سنيني. انا رحت على الميعاد وفاكر ان انا بطل العالم. فبعد ما قعدت طبعا الحاجات دي انت بتبقى عايز تاخد جنب تقعد تعيط. مفيش اون وين. فبعد ما قعدت لقيت الست بتطلع الامثله بتاعت مدارس الIP المختلفه، وبتقول ان دي اول حصه في حاجه و30,000 حصه. لا حول ولا قوه الا بالله. فطبعا في اللحظه دي كان جنبي وزير الاتصالات التونسي، كان هو اللي في الكرسي اللي جنبي. فبصيت له كده، فقعدت عارف يقول لك اشبيك ومش عارف ايه. فهمنا ان احنا يعني مش هينفع يعني. فخدت 3 حصص ورجعت. بس انا مع اني خدت معلومات كتيره جدا، بس لما قالت حاجه و30,000 وانا معايا 3، قلت يا نهار اسود، انا ما خدتش حاجه خالص. رغم ان لو ما كانتش قالت الجمله دي وانا خدت 3 حصص كنت جاي ادرس الIP يعني، فاهم قصدي؟ فهي نسبه وتناسب يعني. على فكره الكلام ده والله العظيم ممكن يدخلني في اكتئاب لمده نص ساعه. والله. ليه؟ بس احنا بنزعل علينا. ما فيش يعني احنا بنزعل علينا. خلاص. ليه؟ ما هو اليابان دي بادئه معانا. خلاص.
انا بقول لك الراجل، انا في دبلوماسي صيني من ضمن الناس اللي كانت بتشتغل، خلاص احنا بنشوف الخطه اللي على الورق ننزل نشوفها ايه على الارض. على الارض. فقلت له ممكن اسالك سؤال؟ قال لي اتفضل. قلت له ايه الحاجه اللي انت تقول لنا ان احنا نتعلمها منكم؟ قال لي انا هجاوبك بسرعه لان احنا مفكرين في السؤال ده قبل كده. قلت له ايه؟ قال لي حاجتين. قال لي الحاجه الاولى الجديه، بس انتوا بتهزروا كتير قوي. احنا بنهزر، دمنا خفيف بصراحه تمام. قوي. وفكره ايه؟ ان ما تيجوا جديه، الجديه دي يعني اضرب مثال بسيط جدا. حضرتك جاد في ان انت تبقى رائد اعمال، انا شايف ان اعظم مؤشر للجديه الجاهزيه. جاهز ولا لا؟ مش عارف. لعيب، لا انت جاهز. لا انا بقول لك انت جاهز. هو اللهم جاهز. بنحكي ربنا لعيب كرة قاعد على الدكه، دليل جديته في انه ينزل يلعب انه يبقى ايه؟ متمرن. جاهز. لا يقول لك طب معلش اديني شهر، يبقى انت مش لا، ما جاهز. ينفعش. فاحنا بنقول العالم احنا جاهزين. الفكره هو مش معنى ان حد يقع احنا هندخل مكانه. لو حد وقع اللي هيدخل اللي جاهز. الكلام ده في السوق كمان. صح. فقال لي الجديه. قلت له ايه تاني؟ قال لي الفاينل تاتش، اللمسه الاخيره بس قال لي انتوا عندكم مشكله في لفه طب الهديه، بس. ما بنعرفش نلف قال الهديه. لي بتعملوها حلوه قوي، تيجي بقى على الايه؟ قال لي ده عارف ده مؤشر ايه؟ قلت له قال لي مؤشر نفاذ صبر. ليه تشتري التفاحه يبقى عليها ستيكر بتاع الشركه؟ طب ما تشيلوا الستيكر. صح. بديك مثل صحيح. بسيط يعني. عندك الناس فاكره انك ده براند يعني، ما هو ما تفاحه. هو كلمه فكره التقفيل. ازاي اقفل صح؟ طيب انا سالت سؤال بقى، ودي يعني مش يذكر. قلت له طب انتوا بقى تتعلموا مننا ايه؟ حاجه واحده. قلت له قال لي الايمان. قال لي للاسف احنا بنتاكل من جوه، احنا مش مؤمنين باي حاجه. قلت له قال لي we need to believe in anything. والله الشك وعدم وجود حاجه وجعاهم. طب ما تيجي نبقى الاثنين، يبقى مؤمنين وعندنا دي. هو احنا ليه نبقى دي نبقى دي؟ وهي دي بقى اللي انا عمال اقولها من اول الايه. على فكره اتعملت قبل كده والله، يعني في ناس لعبتها كتير. لا كتير قوي طبعا. ادي صاحب، ادي الراجل بقى، هو نرجع للراجل البطل ده، راجل شقيان وربنا بيحرك له السحاب. بس هو شغال. الله ينور. هو بيتعب، هو بيشقى. ده ياخدنا بقى على سؤال مزعج وصعب. ايه اللي ممكن نتعلمه من الجيل الحالي اللي هو الجين زي، اللي هو تمام. اظن من اواخر التسعينات لاوائل الالفينات المواليد ده؟ حلو قوي. ازاي نتعلم منهم؟ لان انا بتضايق جدا ان هو يقول لك ايه احنا عايزين نعلمهم. لا انا مش مع الفكره دي. انا مع فكره ان احنا دورنا ان احنا نشوف هم بيعملوا ايه ونابديت السوفت وير بتاعنا بالسوفت وير بتاعهم، لان هم اللي صح مش احنا. حلو قوي. نتعلم منهم ايه؟ طيب هو في كاتبه عمل كتاب اسمه اي جينيريشن، اتكلمت على الجيل ده. سميته جيل الانا. خلاص. وكانها بتنصحهم بالراحه جدا، زي ما حضرتك استخدمت الاسلوب الجميل ده وغلفت النصيحه بحاجه جميله جدا. قلت لهم احنا عايزين نتعلم منكم فبصوا. قالت ان الجيل ده هو فاهم امكانياته كويس قوي وعارفها وباصص عليها. 2 عاداته الماليه مميزه. 3 في التك حاجه على اعلى رهيب، مستوى. رهابة. خلاص. 4 عنده جراءه شديده جدا جدا، وجراءه بتبقى صحيه. خلاص. ولكن قالت حاجه مهمه جدا جدا. قالت خلي بالكم من حاجه صغيره جدا اسمها تضخم الذات. ما هو في كروجر كيرف ده اللي هو بيبقى الثقه عاليه قوي، فانت بتبقى فاكر ان انت بطل العالم، اقدر اعمل الله اي حاجه. ينور. الحياه تكسر فيك فتحس انك مش فاهم حاجه خالص، تبتدي تتطور شويه توصل للمكان الصح. صحيح. بس للاسف الكيرف اللي حضرتك شرحته دي في ناس بتطلع بقى يعني بسبب الايه، الضربات، بيطلع بره خالص. فالجيل ده انا شايف ان اكتر حاجه نتعلمها منها هو الحرص على التعلم. هم رعاب في موضوع عايز تتعلم كل حاجه. خلاص. وانا شايف ان مفيش امه بتنهض من غير مش حب للتعلم، شغف وولع شديد جدا بالعلم. على فكره هي كوريا الجنوبيه عدت كده، يعني بيقول لك الطالب اللي في كوريا الجنوبيه بيتعلم للساعه 11 بالليل، هو حابب الموضوع. والهنود برضو مجرمين في الموضوع المذاكره والعلم حاجه قصه. فهم دي حاجه. 2 ادواتهم البحثيه مرعبه. ادواتهم البحثيه وعندهم اكسبوجر، شايفين كل حاجه. الله ينور. ادواتهم بيفتح البحثيه. الموبايل يشوف. خلاص. الحاجه الثالثه ودي اميز حاجه فيهم، ان هم عندهم
قدره على التاقلم والانتقال من حاجه لحاجه بسرعه. واحنا دي برضو محتاجين ليه؟ لان احنا معلش انا اسف، انت فاكر لما اتنقلنا من موبايل ابو زراير للموبايل انا كنت عامل ابلكيشن على البلاك بيري زمان انا ومجموعه اصدقاء وبعناه. لما النقله دي حصلت الابلكيشن ده اختفى. صحيح. احنا ما فكرناش اصلا ان الناس هتسيب البلاك بيري وتروح الايفون والاندرويد، ما شفناهاش. صحيح. فهم بيعرفوا هم بقى لو واحد صغير وقتها كان لقط دي، اصغر مننا يعني. صحيح. انا بس وهم يعني هم وجودهم جوه الشركات ووجودهم جوه المؤسسات بيوفروا علينا كتير جدا جدا. ليه؟ لان هو بيفهم اللغه اللي ايه بتاعت الناس اللي بتتكلم دي. بس انا بحاول افهم اللغه. انا اخر مره نزلت مع ابن اختي وفي السن ده واصحابه، نزلت خرجت معاهم، مبدئيا فرهطت، حسيت ان انا مش بنهج واقف هم بنهج. سرعه وبعدين في واحد راح شايل واحد ونازل بيه على بلاعه، وبعدين راحوا شربوا قهوه. ما شاء الله. فانا مش فاهم بالنسبه لي انا مش عارف اقوم اصلا. هو انا برضو انا بخرج مع اولادي يعني هم الحاجات اللي بيطلبوها انا انا مش فاهمها. بالظبط. باشا قهوه ساده يعني، خلاص الموضوع بسيط. شاي كشر الله يكرم حضرتك كده يعني، فاهم؟ هتاكل ملوخيه وفراخ ورز ده يعني. في مشروب اسمه ماتشا، زي الشاي الاخضر بس ساقع. اكتشفت ان انا مش فاهم وطريقه لغتهم اصلا. لا يا فندم، بس الماتش ده عشب وخلص الموضوع. في كذا حاجه يعني يطلب الطلب في 6-7 حاجات معاه، تمام؟ فهم مميزين قوي في الحاجات دي. انا بس بقول لهم ايه، ان شكر نعمه ربنا بالخير اللي انتوا فيه ده، ان انتوا محتاجين الناس اللي حواليك دي عندها حكمه، عندها خبره. مش تاني برضه زي اللي قلت من شويه، ارجع نص الحلقه يا سيدي، ما تعملش بس خليها على الرف جنبك. ليه؟ لان الحياه فعلا فيلم رعب، فانت محتاج تتعلم فقه الطرق المسدوده. يعني ايه طرق المسدوده؟ يعني في ناس راحت اخر الشارع ده خبطت اتعورت، راجعه متعوره، فقالت لك ان الحاره دي سد، ارجوك صدقه. كنت بتكلم امبارح مع واحد صديق مقرب يعني، قعد 10 سنين في جوجل، وبعد كده جوجل اكس، وبعدين راح مسك صندوق كبير جدا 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 في كوكب الارض، ومسك صندوق اكبر منه في كوكب الارض، وبعدين عمل دكتوراه ورجع الخليج مسك صندوق هو اكبر منه ب 15 سنه، وكمل منتورز، كمل الاساتذه بتوعي وانا في البدري يعني. مش فاهم، ممكن فاهم الناس يعني ايه صندوق؟ وعاء بيتحط فيه فلوس، يحط فلوس في شركات ويرجع الفلوس تاني. تمام. فهو حصل له بلغه السوق براوليه كده في شغلانه كبيره، فرجع كاليفورنيا تاني. فكنا بنتكلم امبارح، فبيقول لي انا مش متخيل ان انا عندي 50 سنه وبعد كل النجاح ده وباخد سكار، باخد طعنه. فلقيت نفسي برد عليه رد غريب جدا. ايه بقى؟ قلت له انت كده لانك عديت في ده، فان دي وجعك هتروح ابعد، فهي زقه برضه، بس لو ما موتتكش. صح. الحمد لله. هو انا بقول له برضه حضرتك ايه تاني، احنا محتاجين الجيل ده نهتم بيه جدا جدا جدا. ليه؟ لان ده اللي هيقود كمان، انا اسف هو اللي بيقود دلوقتي طبعا هو كمان شويه. فان احنا محتاجين نقعد نتفاهم، خلاص، حد يروح للتاني، خلاص. ما ينفعش انا انكر ان في مشكله، في ميس كوميونيكيشن فيه، خلاص. ازاي نحل الموضوع ده؟ محتاجين بقى نقعد، لان اكيد في ناس عاقلين كتار جدا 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 عندهم، وعارفين ان في حكمه وفي حاجه محتاجه، ومحتاجين نتعلم مع بعض. يعني اضرب مثال بسيط جدا، انا لما بعمل انترفيوز مع الجيل ده، من ضمن المشاكل ان هم عندهم مشكله في الاي كونتاكت. ما يبصلكش في عينيه، تخيل. وبعدين بيلبس شراب على الشبشب مثلا، بس قول دي موضه ومستريح فيها، انا ما عنديش مشكله. بس اتكلم في ايه؟ ان انت تكلمه على الواتساب ملوش حل عالمي. نقعد بقى قدام بعض، لا ففي متعود في سكرينه في النص. الله ينور. فمثلا دي من الحاجات ايه الملحوظه الصغيره اللي عايز اقولها لك. طيب الحاجات التانية، هو الجيل بتاع خروج المصطلحات النفسيه بره عياده الدكاتره النفسيين. يعني هو احنا جيلنا كنا نعرف يعني ايه نرجسي؟ لا. نعرف يعني ايه اضطراب وجداني؟ لا. هم حافظين الحاجات، حافظينها، والمنتل هيلث الله ينور، والصحه النفسيه. فالحاجات دي كلها خلي بالك. ليه؟ لان احنا بقى محتاجين الحاجات دي نفرمطها ونرجلشها مع بعض بلغه العربات وبلغه الكمبيوتر، ان احنا نقعد نحل الموضوع ده. فاعتقد وجودنا على طاوله واحده هيبقى فايده للعالم كله، مش فايده ليهم بس. تعرف الشركه اللي انا بديرها دلوقتي اللي هي اكزيت، متوسط العمر فيها كام؟ 24 سنه. هنك انا اكبر واحد في الشركه، عندي 38. طبعا مجلس الاداره في حته تانية، مش بس بتكلم على اللي بيشتغلوا. طب نروح لاسئله عامه، يلا جنرال شويه عشان نفك الكلام، نخليه ايه، بيزنس اقل. يلا. ازاي تقدر تحوش؟ طيب نظرتك ايه للتحويش؟
طيب هو السؤال صعب ليه؟ لان السؤال ده مرتبط قوي بالطبائع الشخصيه. صح. خلاص، يعني انا لو انا اللي قاعد قدامك، انا اصلا بلت ان ايه، بحب احوش، فانا مش محتاج اسمع منك كتير. التحدي انت الواحد زيي ما واحد صح بيعرفش يحاول. بيدور على 17,000 جنيه تمام تمام. ففي اشكاليه كبيره جدا. خلاص طيب، يبقى دي رقم واحد. يبقى تحدي السؤال ده انه مرتبط بايه؟ بالطباع الشخصيه. 2، ان احنا لو هنسمي الزمن بتاع ده ممكن نطلق عليه زمن الاستهلاك، صح ولا لا؟ كونسيومر. ان انت السنه دي قائمه الاحتياجات بتاعتك وقائمه الضروريات وقائمه التحسينات السنه الجايه ممكن تبقى ايه؟ مختلفه خالص. ده تلبس ساعة قبل، وساعة تانية بتقول لك انت بتمشي الساعة كام، وساعة تقول لك قلبك، وساعة تقول لك ودنك، وخاتم، حاجات عمالة تزيد ملاش لازمة. يا فندم، انواع الميه اللي حضرتك بتشربها، والله. خلاص يعني، معلش انا اسف، بتشرب ميه يعني ميه من الفلتر، ايه الجديد مع الحنفيه؟ طب ايه اللي حصل بقى؟ في 6-7 انواع يعني خلاص. الكالاين صح ولا لا؟ والوفيرا. صح ولا لا؟ ففي قايمه. ففي زمن الاستهلاك الموضوع مرعب. ليه؟ لان انت بتصحى تستهلك، وبتستهلك من اجل استهلاك. ايوه يعني انا وحضرتك لما بنبص على الموبايلات، مش هي الموبايلات دي مأديه الغرض؟ طب انا ليه اجيب اللي بعده؟ مش لازم تجيب اللي بعده. ايوه ليه؟ قال لك اصل الحته اللي فوق السودا مش لازقه في سقف قول الموبايل، لي في بقى. فراغ. برضه يبقى عايز اجيب والله يعني هيبقى والله. عيط ليه؟ طيب والله قالوا طيب. كده. دي واحده. الحاجه الثالثه بقى، وهي دي برضه اللي مرعبه، ان معايير المكانه بقت مرتبطه بالمظهر قوي. خلاص. يعني انا قبل ما اقعد مع حضرتك، احنا كنا المفروض بنعمل ايه؟ بستنى لما تتكلم خلاص، او ابقى جاي انت ابن مين او بتعمل ايه، او هو الجيل ده بيواجه ايه؟ تحدي اسمه ايه؟ الشعور بالضآلة. هو كل اللي حواليك بيعملك ايه؟ انت لو ما لبستش في البراند الفلاني، شكلك كذا، طريقتك كده، اسلوبك كذا. اضرب مثال بسيط جدا. فاكر الزمن الجميل بتاع الكرش؟ حلوه. فاكر كان الراجل من دول كان يقول لك ايه يعني؟ فكره حاسس عليه كده. لا مش بس انت وبستخدمه، انت عايز تحط عليه كوبايه شاي، انت عايز تحط على اللابتوب عايز بتاعك. تباصي. غير كده الناس اللي عندها كرش دي ما بتقعش، يعني هي على السرير عشان تقلب صعبه. تحس بهيبه كده. والراجل أيوة ايه أيوة. وجدي وجدك وابويا وابوك. وعلى فكره كان بيبقى نجاح جواز ناجح جدا. كرش وشنب. كرش وايه، وقاعد 30-40 سنه على فكره. والستات كده. ايوه. يعني ايه؟ ايوه. يعني انا مثلا جدتي، يعني انا جدتي لما كانت توصف بنت تقول ايه، وما شاء الله عليها سمينه. ايوه. السمينه دي يعني أيوة. ايه؟ أيوة. حاجه اللهم بارك. انا خالتي كل لما تشوفني يا ابني انت هفتان معكش فلوس، تروح حاطه ايديها في شنطتها مدياني 300 جنيه او تديك 17,000 جنيه ففكره ايه؟ فكره الاثنين دول كانت الجوازه بتقعد 40 سنه 50 سنه، صح ولا لا؟ طيب تعالى بقى نيجي نتكلم على الجديده دي. بص ايه، 6 باكس خلاص، وجيم للنهار، وبايو تراي، وبيعمل سكين كير. انا ما اعرفش هو بيعمل سكين كير ليه. البنات بتعمل سكين، هو بيعمل سكين كير برضه براحته على فكره. في واحد صاحبي بيعمل بيلينج، بيدهن ويشيل. انا كنت بلعب بيلينج وانا صغير وهي باربي ما شاء الله، باربي حرفيا خلاص. وايه بقى، وفي الفرح بينزل يبوس رجليها وبيتصور، وفي ورد، وفي مواضيع، وفي حكايات، وفي دخله مرعبه. وبعد شهرين بيعملوا لبعض محاضر في الاسم. عادي خالص. طب احكي لك قصه على موضوع الفرح ده. انا اسف بس اكمل النقطه دي. فانا بتكلم في ايه؟ للاسف المظاهر بقت جزء كبير جدا جدا من الحياه خلاص. فانت حضرتك بتقول لي تحوش، عشان كده هو ده اكبر تحدي دلوقتي بيواجه الناس. عشان كده بقول لك ايه، ارجوك التحق يا بمؤسسه يا بالكبير، وهي دي اعظم نصيحه، ان انت يبقى فيه سيستم جوه هو اللي ممشيك وانت ماشي فيه. الله ينور. بايه؟ ضد طبعك. خد الجايه ومش طايقه، خد التالتة وزهقان، بس نكشف. دكتور مصطفى ممكن قال لك قوم ما تحب وتحمل ما تكره. الله عليك. قول القصه بتاعت الفرح. انا كنت ضد فكره الزفه في الفرح. يعني انا مش مقتنع ان المفروض عارف. انا عارف ان الزفه دي شتيمه، يقول لك هيزفوك. يعني طيب. ممكن فانا كنت ضد الكونسبت، مش فاهمه. يا مخي انا برضو راجل انجينيرنج وبتكتب كود، فمش فاهم ليه راجل وست يمشوا بيلعبوا صلح يعني، والناس ترش عليهم حديد فما رضيتش اتزف. فقلت ده محمد ايه، هروح ساقط الصاوي اعمل عروستين شبه انا وام علي. العروسه بنفس حجمنا،
وامشي الواد بكار. تهزر؟ والله وعملت كده. اه وهمشي الواد بكار اللي هو بتاع العرايس، ده عبقري بعرفك عليه، اللي هو بيعمل مصنع العرايس، عالمي عالمي، يعمل عروسه زي وعروسه ايه زي مراتي فالناس جم يوم الزفه والله العظيم كتاب الله، وهو ابعت لك الفيديو، لقوا عروستين خشب داخلين. والله وانا قاعد بشرب شاي ورا. الله عليك. فالموضوع مهوي عندي. بص ربنا يحميك. والله عشان كده بقى اجاوب بقى على السؤال. عايز تحوش، الزم نفسك بحاجه. عارف تحوش ازاي؟ بقول لك ايه، نجاتي في ارض عندنا في ما تيجي نشتريها مع بعض، فانت تاخد مني في الشهر كذا. بقول لك نجاتي انا عايز اخد 30% من عايز تبيع، انا ببيع، هبيع لك 20 بس، كل شهر هاخد منك كذا. فانت عايز تحوش، حوش في حاجه، ما تحوش في حصاله، لان لو في البيت هتتصرف هيتاخدوا من غير ما ومش تحس. هتلاقي 17,000. يبقى ده لان الواقع بيتجاوزك، عشان الثلاث حاجات انا قلت. طيب نروح بقى ايه لشويه حاجات اسئله وبعدين نطخطخ مع بعض. يلا. ايه اكتر استثمار شايفه دلوقتي كويس في اليومين السبيشال دول يعني؟ طيب انا هقول لك الحاجه اللي انا بعملها. اعظم استثمار دلوقتي ان احنا يبقى عندنا مؤسسه، ودي اللي انا بقولها لكل الناس. وانا لما بعمل استشاره اداريه في اي شركه، اول سؤال بساله، هي دي مؤسسه ولا لا؟ مؤسسه ولا يلا بينا زي ما قلت؟ على فكره هي في مؤسسه بتدار بكده، ما تيجي عارف انت، ما تيجي اسمها ما تيجي خلاص. فاعظم استثمار دلوقتي ان انت يبقى مؤسسه. ليه؟ شفت الايه اللي انا قلتها من شويه، واما السفينه فكانت لمساكين، ما تيجي نشتغل مع بعض الله يرضى عليكم. على فكره هو احنا فردي حريفه جدا، بس ما عندناش عمل جماعي. والله. عشان كده انا بقول ايه، التيم وورك محتاج يدرس في المدارس، ازاي نشتغل مع بعض. ما انا وانت ضعاف لكن كلنا اقوياء. انا بنفسي قليل. من الحاجات الجميله قوي ان اعظم اول عباده في الاسلام اتعملت تيم وورك. النبي صلى الله عليه وسلم لما نزل من الغار، وده معنى جميل جدا، ما نزلش على ابو طالب اللي دماغه كبيره قوي اللي بيدير مكه كلها، ونزل على ابو بكر التاجر العظيم القوي اللي هيبقى رقم 2 في الاسلام لغايه يوم القيامه، ولا نزل على دار الندوه، نزل على ست. وانا بقول حتى بتوع البيزنس، مراتك جيشك الكبير اللي محدش شايفه. واعظم صفه ان انت تعرف تظهر ضعفك قدامها، ان انت ترجع تقول لها زملوني ولقد خشيت على نفسي. طيب فين بقى التكه؟ مراتك هي جيشك الكبير اللي محدش شايفه. المطار، ما هي الطياره تقعد تلف في الاخر، لو المطار مش كويس مش هتروح. على فكره انا بعد الاستشارات الاداريه لما بروح شركه، لسه كنت في شركه راس مالها مليار، خلاص قعدت احل 3 شركاء مش هقول اي اسماء وهم ما يعرفوش الاجابه دي. انا لقيت ان المشكله من الستات في البيوت. والله العظيم. انا في واحد صاحبي فض الشراكه معايا 10 سنين لانه اتجوز واحده ما لهاش فيا. والله انا مش فاهم دي يعني، ما بتحب يعني مش شايفاني ما بفهمش. طيب فالاشكاليه تحدي كبير جدا. تحدي كبير. هو انا على فكره وبعد انا لغايه دلوقتي مش مستوعب بتاعه الزفه دي، بس هستوعبها بره. لا بس انا هوريك الفيديو هيعجبك. مرعبه. وقعدت حاطط انا ومراتي هو احنا ممكن نعمل قدام الباب، ممكن نعمل شركه تعمل للافراح فالمقصد بعد ما نزل راح السيده خديجه، بس الناس زعلوا اللي بيسقفوا وبيرموا لانه رموا على خشب. معلش فالشاهد السيده خديجه خدت النبي صلى الله عليه وسلم، رحت لواحد اسمه سيدنا ورقه واتناقشوا يعملوا ايه. فكره ان احنا نستعين بحد والله ونتعامل مع بعض ونكمل بعض، وان انت تجيب ناس مش شبهك. محمد جلال امبارح بتاع اكسترا كان سمعته بيقول كده، قال هات ناس مختلفه عنك خالص. صح. انا كان عندي دكتور يقول لي لو احنا قاعدين مع بعض واحنا الاثنين بنتكلم في نفس الكلام، واحد فينا ملوش لازمه. بس على فكره هو ما عملش كده غير واحد قوي. ان انت جاي واحد تقول له ما بفهمش في الحسابات، انا ما بفهمش في الماركتينج، او انا ما بفهمش في ما بفهمش في دي، انت هتشتغلها. فاعظم نصيحه ان احنا نشتغل مع بعض كمؤسسه. فكره ما تيجي، على فكره هو انا لما بقعد اعلم الناس يعني ايه مؤسسه او نعملها ازاي، عارف بسالهم السؤال بالغلط، بالعكس، اقول لهم هو احنا ازاي ما نبقاش مؤسسه؟ خلاص. فاعظم استثمار تقدمه لاي شركه دلوقتي حتى لو محل كشري، من الحاجات الجميله قوي اللي الوالد كان بيعلمها لي،
يقول لي يا ابني مفيش حاجه اسمها يعني انا مثلا ايه، في فلوس جايه لنا في الشغل في الشركه، شغل فلوس اهي قدامي اهي، عايزك عايز من الفلوس دي. لا ثانيه واحده، دخل الفلوس دي بورقه وطلعها بورقه تانية. وطلعها بورقه تانية، ابنك وابوه والفلوس. بس لازم. بس ليه؟ عشان مؤسسه. على فكره انا وانا بحضر فن بناء المؤسسات وازاي نبني مؤسسه، لقيت مؤسسات موجوده في الصين. المؤسسات دي انشئت والنبي صلى الله عليه وسلم عنده 30 سنه. حضرتك متخيل يعني ايه مؤسسه تبقى؟ وحضرتك بتفاجئ بالكلام ده، يقول لك احنا مؤسستنا من 300 سنه، صح ولا لا؟ احنا الجيل الكام يقول لك السابع ولا الثامن. عادي. خلاص حضرتك عارف وحضرتك بتعني في الاستشارات الاداريه كلها ان الجيل الثاني او الثالث غالبا المؤسسه بتقع. فازاي يبقى في مؤسسه؟ فانا شايف ان من اعظم الاستثمارات دلوقتي هو مؤسسه كل البزنس. يبقى عندنا مؤسسه. ازاي بقى؟ في 12 معيار، دي حاجه تانية بنقولها، لكن في حاجه في الاخر روشته، اعمل 1 2 3 4 يبقى انت مؤسسه. انا كنت في فرح واحده من العيله المالكه الاكبر، مصنع البان في العالم يعني. وانا في الفرح متوقع بقى ان انا الاقي لوجوهات البان وبيفكروا في الالبان وبتاع، لقيتهم ما لهمش دعوه بالبيزنس اصلا. من 100 سنه ما يعرفوش عنه حاجه. ايه ده؟ يعني احنا ما بنوقفش قدامه ونفرش كراسي ما هو بيزنس بقى له 300 سنه، بقى لهم 100 سنه ما يعرفوش عنه حاجه وشغال وبيكسب. والفرح ما كانش فيه لا جبنه رومي ولا لبن رايب. على فكره المأسسه غير الحوكمه برضه، عشان ايه دي مقوله صغيره للناس. اتفضل يا فندم. فانا شايف ان ده اعظم استثمار ممكن تستثمره دلوقتي، ان انت تدخل محل كشري يبقى مؤسسه، يبقى صح. عربيه كبده تبقى مؤسسه. هاخدك بقى لسؤالين وبعدين نطخطخ. يلا. احنا احنا طولنا؟ لا احنا براحتنا. لا والله طولنا، بس عشان الناس ما تفرهدش مننا. يلا. ايه نصيحه اتقالت لك عجبتك وفرقت في حياتك قوي حتى لو قديمه؟ طيب هو انا كان في حد اسمه مهندس جلال مرة كان قال لي نصيحه مهمه قوي. جلال مرة قال لي نصيحه مهمه جدا. هو كان مدير في السكه الحديد، وانت عارف سكه حديد مصر كانت مدرسه لاخراج الكوادر. على فكره سكه حديد مصر مؤسسه مش عاديه، يعني تتعلم منها بجد. جواها زمان كانت بتخرج ناس. فقال لي دايما لما تقعد مع حد وانت شايف نفسك ذكي يا سيدي، بس افترض ان اللي قدامك اذكى منك ولو بدرجه، هتفرق في القعده قوي. انا شايف، ودي انا برضه بقولها لاولادي، اكبر تحدي بيواجهني كل يوم لما اروح بالليل ابص للمرايه، بخاف قوي انا جيت اصدق نفسي. شديده. ليه؟ لان لو صدقت نفسي ضاعت. انما اوتيت على علم عندي. دايما افترض ان اللي قدامك اذكى منك، مش هتعرف تتعامل. ليه؟ لان انا من ضمن الحاجات اللي بقولها حاجه اسمها مهارات الحياه. من ضمن المهارات اللي بقولها مهم قوي تعلم نيجوشيشن. من ضمن اعظم حاجه في التفاوض بناء عقليه التفاوض اصلا ان انت تبقى مفترض اللي قدامك اذكى منك. ففكره ان انت، النصيحه دي قالت لي من بدري قوي، دايما لما تقعد قدام حد افترض ان هو اذكى منك. انا مش عايز اقول لك النصيحه دي عملت فيها ايه، وخلتني فعلا ابص للناس بصوره مختلفه واتعامل مع الناس بصوره مختلفه. فالنصيحه دي فرقت معايا جدا جدا جدا. النصيحه الثانيه، وانا هختم بالسؤال ده بس عشان ننقل يعني، انا نصيحه عشتها، وحضرتك عشت مع الالمان شويه. ما بحبش اتعامل معاهم قوي لان انا فاشكل وهم موضبين. طيب الانجليزي بنخبط الطف شويه، صح؟ او عامه بقى الاجانب في النقطه دي مش عايزين نعمم، ممكن في واحد الماني لطيف ماشي. في فكره عندهم مهمه جدا، وهي ناس يقول لك دي ناس بارده ما عندهاش مشاعر. لا على فكره هم عندهم مشاعر بس يحطوها في الحته الصح. حتى انا بقول لاولادي كده وبقول لمراتي كده، بقول لها ارجوكي وانت بتربي الولاد ما تزوديش مشاعر قوي قوي، خدي اكشن. الكلمه اللي بقولها لكل الطلبه، واي حد من الطلبه عندنا في الجامعه تلاقيه حافظ الكلمه دي. دايما بقول لهم جرام اكشن افضل من طن مشاعر. ارجوكوا كفايه كلام. على فكره في كتاب لواحد فرنساوي اسمه عباده المشاعر، بيقول ان الزمن ده كله مشاعر، ما تاخد اكشن. انا تعبان، وتقابل واحد انا تعبان يا كابتن، عارف انت الكلمه دي، هو الوقت والسوق والدنيا، طب ما تاخد اكشن قد كده. ما بيجي لي واحد يقول لي انا عايز اعمل شركه، ويفضل واقف قدامي اقول له طب معاك فكره؟ لا. طب جبت فلوس؟ لا. طب عايز تعمل حاجه؟ لا انا عايز اعمل شركه. فبضطر اقول له حصل خير يعني. انا مثلا ابني في اسنان،
ربنا يبارك في ولادنا جميعا. فبقول له يا ابني الاهم من الاسنان ان انت تتعود ان انت تشتغل، ان انت تصحى الصبح بدري، ان انت تلتزم، ان انت عندك مذاكره، ان يبقى عندك حاجه اسمها واجب وقت، ان انا بفصل. القدره على الفصل من اهم مهارات الحياه. صعب قوي. القدره على الفصل، ان انا اروح البيت للبيت واروح الشغل للشغل، وان انا هيبقى في البودكاست. طيب ففكره ان المشاعر بتستنزفنا والاكشنات غابت عن حياتنا للاسف. انا مثلا اضرب مثال بسيط، كله بيشتكي من ولاده وموضوع الموبايل، صح ولا لا؟ ويقعد يقابلك يقول لك وبيقعدوا والولاد وقدام الشاشه طول اليوم. طب ما ناخد اكشن، هتقعدوا الوقت الكذا الكذا. حضرتك بتقولي من شويه ايه 6 شهور ما باخدش على السوشيال ميديا. ايوه ده هو اكشن. خد اكشن، حياتك احسن. على فكره انا ببقى نفسي اخش على السوشيال ميديا، كلنا. وكل 3-4 ايام بخش الف لفه بسرعه من ورا نفسي كده. على فكره هو في علاقتك بربنا الاكشن بيفرق. يعني ربنا قال لك ايه؟ الحديث القدسي قال لك من تقرب الي شبر ارضيك شبر. يا سيدي خد اكشن شبر. خلاص. فانا دلوقتي فكره خد اكشن، حياتك احسن، وان جرام اكشن افضل من طن مشاعر. اعتقد دي من النصايح اللي سمعتها بدري ووفرت عليها حاجات كتير. في حاجه برضو عايز اقولها لك يا دكتور احمد، في حته لما تشوف نفسك السجود بيفرق قوي. ده حقيقي. يعني انا جالي وقت كنتش بسجد، كان عندي مشكله في ركبتي وفي ظهري، فيعني كان عندي شويه تزييق كده. والله العظيم شفت نفسي، انا ممكن اكون اللي بقوله ده عبط يعني، بس بتفرق. يعني السجود بيفرق، بيخليك كده تفهم ان تمام يعني. والعايه برضه. العاش دي في لحظه كده انت بتحس ايه؟ بتحس ولا حاجه. صحيح. ولا حاجه. طيب هسألك سؤال بايخ. يلا. لو لا قدر الله خسرت كل حاجه، لا انت عضو مجلس نواب ولا معاك فلوس ولا اي حاجه، ولا ترضى حد يقول لك كده؟ انا بقول لك اهو. طيب ماشي. خرجت من الباب دلوقتي يلا. مفيش حاجه خالص، هتعمل ايه؟ طيب اقول لك حاجه. هو انا من 10 سنين وصلت القناعه، فرقت معايا جدا جدا. بس انا عارف ان عندك استغناء شديد، ربنا عشان كده قلتها لك بأريحية. ربنا يستر ويثبتنا ويصلح حالنا. انا من 10 سنين وصلت للقناعه دي. ايه هي؟ ان انت تقول لي دلوقتي، تقول لي انت راجل دكتور في الجامعه، عضو الشعب، بيزنس، كتب، تقول لي انت عايز ايه في الاخر؟ عايز ربنا يرضى عني. خلاص. انا عايزه يرضى. فين؟ والله ما فارقه عن ملكاتي. انا بس عايزه يرضى. خلاص. مش يقول لك هو دي بس ايه؟ انا الفكره دي بتعامل معاها. عشان كده هو سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال له ان لم يكن، انا ما بدعيش، انا نفسي اوصل المنزل، قال له ان لم يكن بك علي غضب فلا ايه؟ فلا ابالي. خلاص. ولكن عافيتك اوسع لي. فانا فكره لو رضى ربنا معايا، انا الخوف كله ان لو خسرت ربنا بخسرت كل حاجه. فانا طبعا عافيه الله خير، يا رب يعافينا جميعا، ولكن طول ما انا فكره ان ربنا راضي وان انا عايز ارضي، اعتقد ان انا كسبان كل حاجه. طيب ده السؤال اللي جوايا. اجاوب بقى حاجه تانية. ستيف جوبز زمان، حاجه اضافيه، لما قالوا له نفس السؤال ده ومعاك دولار واحد هتستخدمه في ايه؟ انا هستخدمه في العلاقات العامه. انا لو هخرج هنا ومعيش اي حاجه، انا هبدا علاقات من اول وجديد. ما انا قاعد هنا بالعلاقات، بفضل الله. بفضل الله، ربنا من عليا بدي. طب انا اتعرفت على الفرق. عشان كده انا بقول للشباب، ارجو كل واحد تقابله سوا اكسبه، لانه هيتكلم عنك في غرفه فرص بعد كده. يعني انا راجل في سباكه بتاع كهرباء، شفته عجبني. انا واحد صاحبي اشتغل في المدينه النبويه بتيكت حطه على تكييف في فندق 3 نجوم في منطقه من مناطق القاهره. راجل سعودي كان بيقعد في الفندق ده وليه ذكريات معاه ايام الجامعه، فكل شويه اعدي عليه. فجه لا، قال التكييف ما شاء الله جميل قوي. ايه اللي حصل فيه؟ قال والله جبنا ولد مميز. بص على التيكت، جه متصل بيه، تشتغل في المدينه النبويه؟ قال له طب تعالى اشتغل. بايه؟ بفرصه. خلي التيكت بتاعك في ذاكره، مش بقى على التكييف، في ذاكره كل واحد تقابله، لان فعلا وعلى التكييف وعلى التكييف الاثنين. فانا بقول لك، بيقولوا معرفه الناس كنوز، صح؟ طب معرفه ربنا ايه بقى؟ فعل الاثنين، ان انت علاقتك بربنا وعلاقتك بالناس هتغير لك حياتك بعد كده. فلو انا عندي هخرج بره، هبدا اتصل بنجاتي، هتصل بالناس اللي ما اعرفهاش، هتصل بشيفا، تمام، هتصل بحد اي اهم حاجه شيفا تبقى مبسوط. اهم عشان ماشي. طيب عندك هنطخطخ شويه، يلا بينا. امتلاك شركه ناشئه ناجحه، ولا تبقى رئيس تنفيذي لشركه كبيره مش بتاعتك؟ طيب انا طبعي ما اعرفش ادق مسمار في الحيط.
يعني ان انا ابدا واواجه وتحديات. لا، ما اعرفش امتلك شركه ناجحه. انا حتى عشان كده بقول لحضرتك، انا اول ما اشتغلت على مؤسسه، ودي من نعم ربنا عليا، ان المدرسه كان فيها ناس قامات، مديرين مميزين، فعلموني الشغلانه. فانا طبعي يميل ان انا ابقى مدير تنفيذي. ده اللي احنا انا عكس بعض. سبحان الله. فانا احب كده. عشان كده بقول للشباب ايه، ما تخالفش طبعك قوي على الاقل في الاول. روح في الحاجه اللي تزوج. على فكره انا هقول لك مفاجاه، واحنا ممكن نختلف فيها ونتفق. انا شايف ان الهمه 10% من نجاحك كرائد اعمال. اقل. صح. 90% انت حاطط نفسك فين. وامتى؟ توقيت مرعب. طيب اداره ناس موهوبين نفسيتهم متسلخه، ولا ناس اذكياء، ولا ناس مش موهوبين نفسيتهم صافي؟ اول حاجه مصطلح متسلخه ده جديد وقوي جدا. مرعب يعني. ناس ماشيه عندها سلخات في ناس نفسيتها. بتدهن. طيب. آه انا هشتغل مع الاسواق نفسيا مهما كان. سوي نفسيا. عايز اقول لك حاجه، انت في ناس انا 4 شخصيات ما اعرفش اشتغل معاهم مهما كان. واحد القماص. صعب قوي. خلاص انا قلت ما قاد عندي واحد صاحبي وتعبني قوي. ما قاد قماص قط. والله القماص مستحيل يبقى قائد. صعب قوي. ولو هو بيسمعنا يعذرني، معلش انا بعتذر لك، اعتبر اني مش بتكلم عليك. خلاص لو رجعت ما اتكلمش بكلام. 2 الشخصيه الانابه. اللي هو كده يقعد يقول لك ايه، فوق اللي جيت 2 وربع ما جيتش 2 و8 دقايق، نقعد نأنب بعض بقى. خلاص. الشخصيه الثالثه انا بسميه الواد الجن، اللي هو قاعد ايه بس ايه رايك في طب انت ما اتكلمتش على طب انت ما اتكلمتش طب جايب كتابين للناس غرب وفين كتابي؟ خلاص. لا ده النابه. خلاص اللي هو ايه، اللي هو يعني كويس ان انت قاعد معايا. خلاص. وبعدين انا هو القعده كلها بيتكلم عن نفسه. انا مش عارف. خلاص. 4 انا بسميها الشخصيه الديناميكيه، الالغام، اللي هو كل ما تلمسه يعمل ايه؟ يفرقع، انفجار. انت مش عارف تقول له ايه. والموقعه دي صعبه قوي. لا ما ده ربنا يعافيه. اصل لا يدخل جنه نمام، ده يدخل نار. انا بتكلم على ال4 الايه. فتخيل 4 دول موجودين في المؤسسه بتاعتك. يعني انا مره في واحد جالي، معلش قطعت كلامك، لقيته مشغل لي فيديو في اوضه زي دي كده من كاميرا المراقبه، الواحد بيشتم فيا. قلت له هو انت عملت كده ليه؟ قال لي يعني. قلت له انت جاي لي توريني ليه؟ انا مالي؟ مش معقول يعني. فهو على فكره هو ممكن يكون الذكاء ده سبب في عدم سواءه النفسي. كارثه. فانا السواء النفسي يوفر عليك طاقه. على فكره هو احنا كائنات محدوده في الاخر. صح. يعني احنا غلابه بسيط قوي. يعني انت ممكن وانت نازل خناقه مع حد ولا يصفيك بس. فانا عايز احط طاقتي، لان انا راجل جاي اقضي على الارض دي فتره معينه، فنحفظ طاقه بعض. يا اخوانا الله يرضى عليكم. الاستثمار في دول الخليج ولا امريكا ولا اوروبا؟ ومش ما ينفعش تنقي. استثمار في مؤسسه برضو. انا بص عن مؤسسه فين. اصل عارف تاني ايه، المؤسسه يعني مش مرتبطه بطباع البني ادمين. صح. في مؤسسه تدخلها المدير دمه خفيف، فالمؤسسه كلها دمها خفيف. طب المدير بيزعق ومخنوق، المؤسسه كده. مش تلاقي مؤسستك بطبعك. فلوس على شركه من راجل، يعني اظن انه من اشطر الناس لا ده. فبعد ما خلصت البيتش ديك او البرزنتيشن يعني، قال لي طب ولو انت مت هعمل ايه في الفلوس؟ يا نهار ابيض. قلت له ايه؟ قال لي وات اف يو دايد. وقفت دقيقه متسمر قدامه. جاوبت، بس يعني سؤال. عارف من ضمن الحاجات اللي بنقول عليها هتبني مؤسسه، انت عندك مؤسسه ولا لا؟ في كوادر نباتات بتتسقى ولا لا؟ فاهم. عندك الجراءه دي ان انت بعد فتره تريح وحد يدخل؟ هل دي موجوده في المنظومه؟ في تسليم. الله ينور. فتقول لي اشتغل فين؟ اقول لك اشتغل في المؤسسه. تفضيل رضا العملاء ولا الربحيه؟ هي الربحيه مش هتيجي غير برضا العملاء. خلاص. فلو احنا على فكره انا شايف ان الزبون دايما على حق. كلمه لا تموت. صح. كلمه لا تموت. فهو انت عشان تربح انت لازم تفهم. على فكره هو دلوقتي الميزه التنافسيه لما احنا بنيجي ندرسها للناس، بنقول على فكره هو العميل اللي بيصنعها في الاخر. يعني انا كنت عامل ايه؟ ميه بطعم النعناع، العميل في الاخر عجباه التكه بتاعت الغطا بس كده. سبحان الله. وانت صارف كتير قوي على النعناع وعمال تجيبه من بس الجنينه، مبسوط بده. بس هو مبسوط بالتك. فبقت هي دي الميزه التنافسيه. اخر طختين وبعدين ننصح الناس. يلا. قياده فريق صغير مترابط وذكي وكده، ولا فريق كبير
بإدارات آلاف البشر؟ هو انا ادير فريق وتقسيم الحاجات الناس تانية فريق، فالاف البشر مش فرق، يبقى احنا مش بنشتغل. لان لو غاب الفريق يبقى غاب الاداء، غاب الانجاز. فانت عايز فريق صغير بيدير فريق كبير. الله ينور. لا اسف، فريق صغير بيدير فرق كبيره. قسمها فرق. اخر سؤال، لو انت بتعمل شركه ومعاك 10 جنيه، تحب تحط ال10 جنيه في الشركه ولا تروح تجيب 10 جنيه من حد تشغلهم في الشركه وتخلي ال10 جنيه على جنب؟ طيب انا دايما بقول ان من ضمن افلام الرعب اللي ممكن تدخلها في حياتك هو ان انت تشتغل بفلوس الناس. خلاص. والنبي صلى الله عليه وسلم قال لا يخف احدكم نفسه بعد امنها. قالوا كيف يا رسول الله؟ قال الدين. طيب هل معنى كده ان احنا ما نستثمرش؟ نستثمر، بس نستثمر على منظومه، مش نستثمر بفلوس الناس. يعني انا بقى عندي منظومه بس صغيره عايز اكبرها، يلا بينا نشتغل. يلا بس تجرب لكن الاول. الله ينور. لكن اخد الفلوس اجرب واخسر، للاسف انا بقول الناس دي قلبها جامد قوي. يعني بتجيب قلب منين؟ تروح وهي مديونه. النبي صلى الله عليه وسلم يقول ان هذا ان صاحبكم هذا محبوس بدينه. فان انت تتحبس تحت، طب ليه يا ابني بتعمل في نفسك كده؟ اشتغل واشقى بفلوسك. لما يبقى عندك منظومه يلا نكبرها، خلي الناس تسترزق من وراك، وكون مصدر رزق الناس وفرح الناس وعينهم واسعدهم. انا اتشرفت بيك. بنرضى عنك. انت راجل جميل الله يسترك وخلوق وفياض زي ما الله بيقولوا يسترك. فؤاد علم وفؤاد خير. كتر خيرك. فهستأذنك بس ندي نصيحة هنا عند الراجل الطيب ده، دقيقة للناس يعملوا ايه ما يعملوش ايه في كبسولة كده عشان نقفل بيها الحلقة. هو انا لما حد بيسألني على نصيحة انا بقول له نصيحة واحدة بس، واعتقد ان دي هتفرق معاك كتير جدا. حط ابوك وامك في عينيك. شوف، رغم ان هي بساطتها، بس والله لو حطيت امك وابوك جوه عينيك هتشوف كل حاجة في الحياة. واللي بيبني حياة ابوه وامه او بيبني علاقته بيهم، اعتقد ان الدنيا كلها بتبقى سهلة بعد كده. حط ابوك وامك في عينيك بس. ودي كانت حلقة من حلقات برنامج المال الحلال اهو، مع حبيبي وصاحبي واستاذي يعني والراجل الجميل دكتور احمد خليل. وان شاء الله هيبقى في حلقات تانية وحاجات تانية حلوة، ازاي نفكر في الفلوس والمال من اوجه مختلفة ونفهم كل تفاصيله من ناس فاهمة تفاصيله. شكرا. محمد ابو النجاة.